مشاهدينا مستمعينا الكرام بالمحلل الفني لقنوات الريان الفضائية مبارك بن ترحيب. حياك الله يا ابو حمد. الله يحييك يا ابو ثامر، ارحب بك وارحب باخوي صالح وارحب بالمشاهدين خلف الشاشات. سعداء بتواجدك. وانا اسعد، الله يسلمك. عندك ركض بعد شوي ان شاء الله. مرشح. الهواء ننطره لنا شويه، ربه يركض. مرشح؟ إيه ما رشحته البارحة. هو ما يبغى احنا نرشح المطيع. هو اللي قال لك لا ترشحني؟ يقول احد يرشح. لا ما اتوقع مبارك يقول احد يرشحني، انت اللي ما رشحته. والله احنا اذا ما رشحناه ان شاء الله القعود اللي هو ما رشحنا ان شاء خلاص الله. لا تقول لي مرشح صالح. لا هو مرشح. ما في اي ترشيح على القعود. قعوده مرشح. لا مو مرشح. ما في ترشيح واحد. لا من؟ من سالم. صالح؟ سالم السندوانة؟ لا. الفترة المسائية؟ لا مسكت. ابدا، كلهم مع براق السعيد. لا الفترة الصباحية. فترة الصباحية. لا انا اتكلم الفترة المسائية. المسائية الورقة الثانية. اي الورقة الثانية صحيح. مسكت. نعم في ترشيح واحد من سالم السندوانة. ليش ما رشحت يا صالح الدعبة؟ والله اتفاق بيني وبين سالم رشح مسكت. انت الحين تقول هو ما يبغينا نرشح، والحين اصبح في اتفاق بينك وبين سالم السندوانة. انت سالتني عن الترشيح، قلت لك بيني وبين سالم السندوانة ترشيح. لا قلت لي اتفاق. مبارك لا ما بالنسبة لمبارك ما يبغي حد يرشح مطيع. ليه؟ يمكن ما سياسي عنده، ما يبغى الانظار تكون على مطيته. طيب هذا سالم حط الانظار على مطية مبارك. لكن بقول لك شغله، سالم السندوانة صاحب السيارة في مهرجان سيدي سمو الامير الله يحفظه، خذ السيارة في شوط المحللين، فلذلك ترشيح الوحيد يكفي عن البقية. صحيح. هو فالضغط موجود على مسكت. سالم عنده نظرة والله يوفقه ان شاء الله اليوم في ترشيحه. لأن مبارك بن ترحيب يقول سالم عنده نظرة والله يوفقه بإذن الله في ترشيحه، وإحنا نتمنى الحقيقة التوفيق لكل المشاركين سواء كان في أشواط الفترة الصباحية ولا أشواط الفترة المسائية ولا أيضا في ختام هذا المهرجان اللي الحقيقة حظي بدعم من أبناء هذه الرياضة ومن هذا الموروث، موروث الآباء والأجداد. فشكرا للجميع على هذا الدعم المتواصل لهذه الرياضة. دعونا ننتقل إلى شخصية صاحبة المركز الأول وصاحبة الكأس في شوط اللقاية البكار، أتت وهي مرشحة لانتزاع هذا الرمز، كانت على الموعد مع سالم السندوانة وكذلك مع صالح الدعبة اللي رشحوها لانتزاع هذا الرمز، فكانت على الموعد مشاهدينا ومستمعينا الكرام. علي بن صالح بن حمد بن محمد بن جرحب المري، نقول لك يا ابو صالح الناموس على هذا الانجاز. توقيتها 7:32 4 أجزاء من الثواني. المركز الثاني رسلان لفهد بن عميران بن بجاش بن عايض الفهيدة، والمركز الثالث عوايد محمد بن راشد بن ابراهيم بن راشد آل بحيح. من ناموس والتهاني لاصحاب المراكز الاولى. حضرت شخصيه مرشحه فرضت شخصيتها على مسار ال5 كيلومترات واستطاعت ان تظفر بناموس هذا الشوط. صالح الدعبة. اولا تقدم التهنئه والناموس لمالك شخصيه علي بن صالح بن جرحب والمضمر هداب والعمومه الجرحب الكرام على انجاز شخصيه وحصولها على كاس من اغلى الرموز في بطوله كاس اسيا، وشخصيه صاحبه انجازات سابقه، وكانت هي اللي مرشحه، هي والبكره اللي جت ثانيه وراها اللي هي رسلان بكرة بن عميران، وكلها أدت الأداء الطيب. لكن شخصية كانت فارقة في الشوط. ناقة قامت في المقدمة ومن قطعوا تقريبا نص المسافة استلمت عصاها في بطانها. وش ماضيها؟ ماضيها في رصيدها سيارة وثاني على السيارة وبكرة سبوق. يستاهل. والناموس مرة أخرى لعلي بن صالح بن حمد بن محمد بن جرحب. نقول لك الناموس يا أبو صالح على هذا الإنجاز. شخصية مرشحة رشحها طبعا سالم السندوانة. سالم السندوانة مثل ما ذكرنا هو صاحب السيارة في شوط المحللين، وكذلك صالح الدعبة أيضا أكد هذا الترشيح وكانت على الموعد مع مرشحيها. فتهانينا والناموس لهذا الشعار ولمحبي هذا الشعار. أنتقل إلى الشوط الثاني في الترتيب العام. الأول فيما يخص اللقاية القعدان ضروري أعلن حالة الطوارئ في مسار هذا الشوط لينتزع هذا الرمز بكل جدارة. حضر معه الناموس ضروري مع حمد بن راشد بن حمد آل بحيح المري. 7 دقائق
33 ثانية، 5 أجزاء من الثانية. تهانينا يا أبو راشد على ناموس ضروري في مسار هذا الشوط. المركز الثاني مبلش طالب بن راشد بن صالح الجربوعي المري، والمركز الثالث الفاتن محمد بن حمد بن شطيد بن سالم الوهيبي. فتهانينا والناموس لأصحاب المراكز الثلاث الأولى. ضروري حضر وحضر معه الكأس في مسار هذا الشوط. مبارك بن ترحيب. تقدم بالتهنئة إلى مالك ضروري حمد بن راشد بن محمد البحيح المري على انتزاع كأس آسيا سن لقاية فئة القعدان. وابو ثامر الشوط هذا يختلف عن شوط الابكار. الشوط هذا حصل فيه ضغط وفيه منافسه للامتار الاخيره بين ضروري وبين مبلش كذلك الفاتن اللي من السلطنه، لكن نشوف المنافسه الحين احتدمت بين الشعارين، شعار اسمه حمد بن راشد وطالب بن صالح الجربوعي، لكن ضروري ظهر من نص المسافه واستلم لحقه القعود الثاني، لكن عنده احتياط، عنده قوه اللي هو ضروري، وفي رصيده سياره او سيارتين قبل هذا الانجاز. كذلك مبلش من ما سمعنا من انتاج ام الزبار بينحدر من ساله الواعي، لكن ضروري كان هو الاقوى في هذه، كان صاحب الكلمه هو الاقوى في هذا الشوط. نعم، اذا صاحب الكلمه والاقوى في مسار هذا الشوط هو ضروري لمالكه حمد بن راشد بن حمد آل بحيح المري. تهانينا والناموس لحمد على هذا الانجاز. انتقل الى افضل توقيت يسجل على مستوى هذه الفئه، على مستوى سن اللقايه البكار والقعدان، مع نوايد ومع سالم محمد بن ناصر اللخن المري. 37 ثانيه وجزء واحد من الثانيه. تهانينا والناموس لك يا ابو محمد على هذا التوقيت الزمني. قد تكون ايضا الاجواء غير مساهمه الحقيقه في تحقيق توقيتات زمنيه مميزه في مسار هذا الشوط. لو كان الهواء افضل كان ممكن تحقق ايضا نوايا توقيت افضل من يستاهل الهواء قوي. نعم، يستاهل ابو محمد. شعار اللخن اذا حضر يكون له تواجد قوي، والشهنيه مو بغريب، نوايد مو بغريب عليها، راعيه انجازات وراعيه توقيت مميزه، مع ان اليوم كان عامل الهواء موجود الا كانت صاحبه افضل توقيت. نعم، كانت صاحبه افضل توقيت في صاحبه انفراده قويه هذه الاشواط. نعم، مثل ما ذكر مبارك ايضا انفردت انفراد قوي، واوامرها ايضا اوامر طفيفه يمكن في اخر الامتار. فتهانينا والناموس لسالم محمد بن ناصر اللخن المري، ونقول الناموس على تحقيق هذا الانجاز. 37 جزء واحد من الثانيه. هذا فيما يخص اشواط الفتره الصباحيه مشاهدينا ومستمعينا الكرام. اذا انطوت هذه الصفحه، صفحه اللقايه البكار والقعدان. ننتظر انطلاق اشواط الفتره المسائيه لسن الجذاع ايضا للبكار والقعدان. خلونا بس نستعرض قائمه باسماء الهجن الحاصله على المراكز الاولى في اشواط الفتره الصباحيه لسن اللقايه للبكار والقعدان. إذا تهانينا والناموس لجميع الفائزين بهذه الأشواط، مع تمنياتنا دائما وأبدا بالتوفيق لمن لم يحالفهم الحظ. الفترة المسائية فترة حضرت فيها الأسماء لسن الجذاع، سواء كان في شوط الكار أو في شوط القعدان. الكؤوس متواجدة والمنافسة والتحدي على أشده في مسار هذه الأشواط بناء على الأسماء المتواجدة في الكشوفات، فنتمنى التوفيق لجميع المشاركين. ننتقل إلى شوط الكأس، شوط الجذاع البكار، شوط 6 كيلو مترات، وقائمة بأسماء الهجن المشاركة في مسار هذا الشوط.
20 اسم في هذه القائمة مشاهدينا مستمعينا الكرام، كل هذه الأسماء حضرت لتنتزع الناموس. بنروح لسالم السندواني على طول، والاسم اللي رشحه لانتزاع الرمز هي حدث لهجن السيلية. شعار خطير والبكرة خطيرة، واللي رشحها صاحب سيارة في شوط المحللين. بس انا بقول لك ليش رشحها. ليش؟ لانها سابقتها وجي عليها ثاني. اي هذا امر يعني يختلف، لكن هذا معناه ان في متابعه من سالم السندواني لحدث، شاف طبيعه ركضها، انجازها اللي حققته ايضا، فلذلك ترشيحها ترشيح في محله. نعم ماخذ السيارة. والشعار خطير، شعار اللورد عبد الله بن سعيد العيده. صالح الدعبه ايضا يؤكد ترشيح انا سالم شفت السندواني. حدث يوم سبقت سالم السندواني. انت شفت حدث يوم سبقت سالم السندواني. انا بشوف ترشيحكم الفتره الصباحيه، هل هو توافق؟ توافق. نعم، يعني شخصية براق هذه في سن اللقاية، لكن اختلفوا في شوط القعدان. ولكن بناء على كلام صالح المبارك يقول لا ترشح، مسكت. لكن حدث يرشحها سالم السندواني، وكذلك يؤكد ترشيحه صالح الدعبة لهجن السيلية. أيضا ترشيح علم غيضة لهجن السيلية، الشعار السيلاوي من غانم الهاجري. فهد المهندي يروح مع الذهبية. ذهبه. لا الذهبية مكتوب عندي في الكشف. صححوا على اسمها الذهبه. في الكشف عندي الذهبية وهنا الذهبية، لكن صالح يقول الذهيبة. عموما الذهيبة أو الذهبية إن شاء الله نهفى لها الناموس بإذن الله لخالد بن سيف بن فهد آل سيف الخيارين. فهد أيضا ترشيحاته تكون بنسبة كبيرة في محلها، فالذهيبة أيضا خطيرة، وكذلك الشعار هذا أيضا خطير. سهيل الحبسي مع هوزان، سعود بن ناصر بن كليفيخ. هوازن مكتوب عندي بعد هوزان، خلينا نتأكد من الكشف. نعم في الكشف هوازن. إذن هوازن لسعود بن ناصر بن كليفيخ العتيبي. ترشيح على أجنان ولا بعد اسمها غير؟ لا أجنان مو مركضة. مين مركضة؟ نعم. الخليفة بن خليفة بن عبد الله العطية. اي وغير ترشيح السعدي إلى حدث. إذن راشد السعدي يؤكد أيضا على خطورة حدث وأجنان لشعار خليفة بن عبد الله العطية. لن تكون في مسار هذا الشوط ضمن الأسماء المتواجدة. مبارك الشهواني أيضا يؤكد ترشيح فهد ويذهب مع الذهيبة. ترشيحين على الذهيبة، 3 ترشيحات على حدث، ترشيح واحد على مغيضة لهجن السيلية، وفالهم التوفيق بإذن الله. من مرشح مغيضة؟ مغيضة مرشحة غانم الهاجري. وسهيل السهيل الله يسلمك هوازن. صحيح هوازن ومغيضة، ولكن الأبرز حدث واللي يحتل المرتبة الثانية هي الذهيبة. رشحت حدث سالم السندواني، عرفنا ليش رشحها، سابقته المطية، لكن نتكلم على صالح الدعبة. معطيات حدث بكرة السبوق وفي رصيدها سيارة. سيارة وين؟ في مهرجان الأمير الوالد. نعم مهرجان سمو الأمير. أول سمو الأمير، وهي ومقيضة دائما تنافس في أشواط الرموز، ومن غير قصور في البكار الموجودة. 20 بكرة في الكشف، كلها اللي في رصيدها سيارة واللي منافسة على السيارة. عندك كذلك ذهيبة بكرة خالد بن سيف ماخذ السيارة في مهرجان الأمير، وكذلك الاتحادية بكرة خميس المريخي، وكذلك توافيق بكرة علي بن سلطان حميدي دائما تنافس على السيارة وعندها اندفاع في الأمتار الأخيرة. الكايدة هجمة تحدي ثاني على السيارة. عندك الزعيمة ناقة بن طريبيل. عندك بكار المسند، كلها دائما البكار اجتمعت في الشوط هذا عقب ما كانت تنافس على الرموز، واللي في رصيدها السيارة جمعوها في الشوط هذا. جمعوها في الشوط هذا. الاتحادية، توافيق، الذهيبة، الكايدة، وكذلك الزعيمة. تقريبا 5 أسماء أشار لها صالح الدعبة في ظل وجود 20 اسم، ويؤكد ترشيحه على حدث. هذه الأسماء هي الأخطر، 6 أسماء. والله ما أستغرب حضور بكرة ما ذكرناها، كلها
ما سجلها لها الا يترشح في الشوط هذا. فالبكار الكشف هذا اللي ما في رصيده سياره، واللي منافس على رمز، واللي جاي ثاني على السياره، ما عاد باقي الا توفيق الله. اكيد انا معك ان كل الاسماء اللي دخلت حتى كلها اسماء عامل قويه وما دشت الا عشان تاخذ الكاس، لكن انا اتكلم بناء على معطيات الابرز اللي ذكرته. اي نعم، ولا تنسى بعد عامل الرياح الليله بعد بيكون من صالح هجن، بيكون ضد هجن. كيف من صالح هجن؟ من صالح هجن تقريبا الهجن اللي بتدفع او ولا بيشتغل عليها في بدايه الشوط او بيكون تحت ضغط بيستهلكها طبعا ضغط الهجن اللي معها، وكذلك ضد الهواء بيكون في ضدها. تقريبا هجن السيليه استهداف واضح للكأس، وكذلك شعار المسند داخل باسمين. شعار المسند خطير، والبكار ذي حفله ووكاله، فلذلك هم الاقرب من ناحيه الضغط والمنافسه مع هجن السيليه. حدث ومغيضه، ومثل ما ذكر صالح حدث ومغيضه دائما ما يتنافسون ايضا في الامتار الاخيره. كذلك هوازن بكره سعود بن ناصر في رصيدها سياره مكليفيخ. اي نعم، وبكره سبوق في رصيدها سياره. اي نعم. نعم، وبكره من البكار القويه. نعم. إذا فعلا من التوفيق مشاهدينا ومستمعينا الكرام، وصالح الدعبة يذهب مع حدث لهجن السيلية. الشعار السيلاوي شعار خطير يدخل باثنتان، وحدث ومغيضة أسماء قوية، كذلك حفلة ووكالة لشعار المسند. الشعارات المعروفة، الشعارات الأبرز تتواجد في مسار هذا الشوط، بإضافة إلى هجن التحدي والعديد من الأسماء التي دائما ما تحضر في مسار هذه الأشواط. ننتقل إلى هذا الفاصل ومن ثم نعود لنستكمل الحديث عن مسار هذا الشوط. الراعي البلاتيني. هكذا دولة قطر في معركة نهضتها، تسير عجلة التقدم فيها بسم الله وعلى بركة الله. هذه الحلقة ستكون مميزة مشاهدينا الكرام. هل نجاحك في فيلم الحدود بيغير من رأيك في هذا المجال؟ 50 عام إلى الوراء. ما شاء الله. 50 عام الآن. حقيقة أبو محمد صور ثرية، يعني تنطق برائحة الزمن الجميل. أول شيء ظهرت فيه كان نشرة الأخبار، وقريتها من ثاني يوم على طول. الرعيل التلفزيوني الأول في قطر، تشاهدونه الجمعة الساعة 8 مساء على قناة الريان. القلب محل نظر الرحمن، احرص على ألا يكون في قلبك إلا ما يرتضيه الله عز وجل، إلا ما يحبه الله تعالى. قصص من السيرة، رمضان كله بركة. كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير إن شاء الله. زواج شيء من الدين ويعتبر نص الدين، الله يبارك لهم بالذرية الصالحة. في أمر أحب أشيد فيه صراحة، القاعات اللي موجودة هنا مفخرة، القطر عسى الله يديمها ويعزها إن شاء الله. جعله مبارك، تشاهدونه الجمعة والسبت الساعة 7:30 مساء على قناة الريان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في برنامجكم الأسبوعي المطوع. العبادة هي اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال. إن في الجسد لمضغة إذا صلحت صلح الجسد كله. فعلاقة الإخلاص ترتبط بالمحبة. إذا الإنسان يحب الشيء يخلص له. ولا يجوز القسم بغير الله سبحانه وتعالى في حق البشر. لذلك النبي عليه الصلاة والسلام قال: من كان حالفا فلا يحلف إلا بالله. ولو كان هذا الإنسان عظيما بلغ ما بلغ. أن الأبوين يحتاجون ما تحتاجه أنت في الصغر. ولا تستأفف ما تقوم به من عمل نحوهما إلا وأنت طيب النفس متقبلا لهم. فبضاعة عدم الوفاء هي الخسارة. المطوع، تشاهدونه الجمعة الساعة 1 ظهرا على قناة الريان.
حياكم الله مشاهدينا ومستمعينا الكرام بعد هذا الفاصل، ونذهب مرة أخرى إلى شوط الجذاع الكار. ترشيحك مع الذهيبة إنجازاتها صاحبة سيارة مهرجان سمو الأمير وبكرة قوية لها منافسات. من وجهة نظرك من راح ينافس الذهيبة؟ حدث صاحبة سيارة في مهرجان سمو الأمير في شوط العمانيات، وفيها كذلك اللي هي مشكورة سالم بن عنزان النعيمي، كذلك لها مشاركات قوية. سالم بن عنزان النعيمي خطير نعم، هذا شعار خطير. نعم خطير ومشكورة خطيرة. وكذلك اتحادية عند خميس محمد المريخي، بكرة قوية ولها منافسات وسابق وثاني على السيارة وثالثة على السيارة. وكذلك توافيق عند الحميدي لها منافسات والناقة تلحق من وراء لحق قوي. وعندنا هملولة عبد الله محمد الجحافي من سلطنة عمان، كذلك مرسى عند الجحافي. وهوازن عند سعود بن ناصر الكلفيق حاصلة على سيارة في مهرجان سمو الأمير الوالد، وما توفقت في الانطلاقة في شوط الشلفة في مهرجان سمو الأمير، والله يوفقها إن شاء الله اليوم تكون عند الموعد. اللهم آمين. بس الأبرز تكون في الشوط كله. وين راح يبان الشوط مبارك؟ يبان تقريبا عند 500 عند 600 الأخيرة. 500 600 صالح تقريبا. إذن في آخر نص كيلو راح يبان هذا الشوط أو صاحبة هذا الشوط أو الأسماء اللي راح تتنافس على الكأس. خلونا ننتقل الآن إلى شوط الجذاع القعدان وقائمة بأسماء الهجنة المشاركة في مسار هذا الشوط. إذا مشاهدينا الكرام 21 اسم في هذه القائمة، كل هذه الأسماء حضرت لانتزاع الكأس. الأبرز مسكت رشحة سالم السندوانة، أو مثل ما ذكر مبارك نعم 30 اسم في هذه القائمة حضرت لانتزاع الكأس. مسكت هو الأبرز من ناحية الترشيحات مع سالم السندوانة، أو عفوا الأبرز غرياف ب3 ترشيحات لانتزاع الكأس في هذا المساء لسن الجذاع القعدان. فهد المهندي يرشح غرياف، صالح الدعبة يرشح غرياف، مبارك الشهواني أيضا يرشح غرياف لشعار المسند ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. سكت يروح مع سالم السندوانة، غانم الهاجري يروح مع جلمود العبد الله بن علي بن حمد بن مبارك الفهيدي. تل يرشح سهيل الحبسي لانتزاع الرمز مع محمد بن سالم بن محمد بن حمد المانعة، فنتمنى التوفيق لجميع المشاركين. السعدي راح مع الزناتي أيضا لشعار المسند ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند، وفالهم التوفيق بإذن الله. إذن تقريبا 5 أسماء أو 6 أسماء رشحت لانتزاع الرمز. مبارك وأنت أحد الأسماء المشاركة في مسار هذا الشوط. أنا راح أستبعد مسكت من القائمة، ولكن راح أرجع للبقية 29 اسم في هذه القائمة. عطني أبرز وأخطر هذه الأسماء. أول شيء الحضور صح. أول شيء ونواف راضين عليه البارحة ظاهر الشباب، سمحوا له في تغيير في البكار وفي القعدان، رشح غرياف ونواف. ورجع غير الزناتي؟ لا، رشح الزناتي غير على غرياف. إذن رجع مرة ثانية ورشح غرياف. مبارك يقول راشد السعدي غير من الزناتي الغرياف، وغير من في شوط البكار بعد من جنان إلى حدث، من أجنان إلى حدث، ولكن أجنان ما شاركت. هنا يحق لها التغيير. لكن بالنسبة لشوط الزناتي وغرياف كان في تضارب معلومات عنده. ما في تضارب معلومات، هو نفس الشعار، فسواء غرياف أو الزناتي نفس الشعار. مبارك. طيب الأبرز عندنا البازي أو خليني أقف عند مسكت، معلش برجع له. إنجازاته وصيف سيارة في مهرجان الأمير الوالد، وصاحب سيارة في مهرجان سمو الأمير، وما قدمنا في ذا الشوط إن شاء الله إلا هاقين منها إن شاء الله أنها يكون على الموعد إن شاء الله. فالكم التوفيق. طيب الأسماء البقية عندنا البازي اللي هو راشد بن حمد الصعاق،
قعود يقوم في المقدمة وله إنجازات. كذلك شجن ودخان عند أخيل بن ناصر الشهواني عنده اشتراكات قوية. تل عند بن مانع في رصيد سيارتين. جلمود عبد الله الفهيدي في رصيد ثاني على السيارة. اسناد المجد هجن السيرية نشوف لهم مشاركات في أشواط الرموز. معزز بن قطامي في رصيد السيارة وسيارتين. مهلي عند فهد بن علي المهندي وصيف السيارة وقعود كذلك يقوم في المقدمة. أتمنى له التوفيق أخونا فهد بعد يعني المحلل يعني هذا شوط محللين اليوم، مهلي ومسكت المبارك وكذلك الفهد. لا وبينهم اتفاق البارحة بعد. واحد منهم يخدم الثاني ولا شلون؟ أكيد واحد منهم قعوده يدفع والثاني قعوده يخدم. من يقعده يدفع؟ اتفقوا البارحة. لا من يقعده يدفع؟ فهد قعود فهد يدفع، لكن فهد يمكن يسوي سوات السندوانة. شلون؟ يطق بالرمز. تتوقع أن يسويها في مبارك؟ والله أتمنى له التوفيق بعلي، ولو قد علي اللي خذاه كان اليوم ما خذاه. ما يحتاج، بس هذا رمز ومنافسة ما فيها هذا إذا خذاه والفايز الناموس كلنا ولا عده. زين. طيب كذلك الزناتي عندنا ناصر عبد المسند شفنا له مشاركة في شوط الرمز وما كان في الموعد، فيمكننا اليوم يكون في الموعد ما قدمها مالكه مضمره له هو عاقي من وراه ركب. محذر عند سالم بن عنزان. سالم بن عنزان نشوفه دائما في اغلبيه في 99 في اشواط الرموز 99% وحضر شوطه في مهرجان سيدي سمو الامير، حضر رمزه عفوا حضر شعاره كان قوي، شعار قوي ونافس على الرموز وخذ رمز نعم وخذ شوط المرسيدس وخذ رمز ولا خذ شوط خذ رمز وخذ شوط المرسيدس يستاهل. وكذلك عندنا داخل باسمين هو الظاهر او باسم واحد، وعندنا العديد اللي هو ابو عينين له عند اسمه الفايز، كذلك راشد بن سالم في رصيد السياره، وعندنا كذلك الفارس اللي هو راشد معالي الصعاق. قرياف شفنا له مشاركه في اشواط الرموز وصاحب سياره في مهرجان سيدي سمو الامير الوالد. كذلك مدوخ عند مسفر بن حمد بن صالح الحديد، هذا كذلك بعد عند السندوانه نتمنى له التوفيق. مدوخ ورعد عند سالم محمد بن طالب بن عقيل، ثاني على السياره على ما اعتقد صالح. لوسيل هجمه التحدي. لوسيل عند هجمه التحدي وصيف السياره. والمفدى عند حزام بن راشد بن محسن بن ديله كذلك له منافسات. التوفيق باذن الله. اتوقع الشوط هذا اغمض شوي من شوط الابكار. الاسامي من ناحيه الاسماء المشاركه، من ناحيه الاسماء ومن ناحيه العدد ومن ناحيه القوه اللي في هذا الشوط. نعم. رشحت غرياف؟ نعم. وغرياف كان يكون في المقدمه. يدفع غرياف، طبيعه ركضه يكون في المقدمه ونتمنى له التوفيق هو المشاركين اللي معه. من الاخطر على غرياف؟ والله يا سالم القعدان مثل ما قال لك اخوي مبارك، الشوط هذا اغمض من شوط البكار بحيث العدد اللي فيه وقوه القعدان اللي فيه. القعدان كلها مصنفه، كل واحد منها ياخذ الشوط هذا. عندك معزز قعود بن قطامي صاحب سيارتين ومنافس على الرمز. عندك كذلك مسكت قعود بن نايفه. عندك محذر وقعود بن عنزان، وكذلك قعود الثاني اللي هو الديب. والباز قعود الصعاق، كلها تضغط على المقدمه. وكذلك لوسيل قعود هجن التحدي. فالشوط هذا قوي، فالترشيح فيه يكون صعب. الترشيح فيه بيكون صعب. اي نعم. يمكن يحضر لك قعود غير عن القعدان اللي ماشي. كذلك تل قعود مانعه صاحب سياره وقعود قوي، وقعدان نعم خليل بن ناصر. فالهم التوفيق باذن الله من خلال هذه المشاركه. ودعونا معا ننتقل الان مشاهدينا ومستمعينا الكرام الى ارضيه الميدان، نتابع انطلاقه سن الجذاع للابكار والقعدان والمنافسه على اشدها.
بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، أيها الأخوة المتابعون الأعزاء أينما كنتم، سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. أهلا بكم إلى ثاني أيام هذا الموعد الكبير، إلى ثاني أيام مهرجان بطولة كأس آسيا، حيث التحديات تتواصل هنا في أرضية ميدان التحدي، حيث يحضر الجميع باحثا عن الكؤوس في يوم الكؤوس، باحثا عن أغلى النواميس في تحديات من أقوى التحديات سوف يشهدها ميدان سباقات الهجن العربية الأصيلة، في تحدي يجمع الأبطال. بسم الله وعلى بركة الله. أيها الحفل الكريم، أيها الأخوة المتابعون الأعزاء أينما كنتم، على بركة الله وتوفيقه ينطلق شوط الكاس، كأس الجذاع البكار، على بركة الله وتوفيقه. حضرت هذه الأسماء الكبيرة: مرسى وطنجة، فزعة وهملولة، الدوحة وحدث، مغيضة وهوازن، حفلة وكالة، الظبي وعد، الزعيمة والذهيبة، مشكورة، الاتحادية، أجنان وتوافيق، راهية والكايدة، أسماء رنانة، أسماء لها ماضيها العريق، تمتلك ما تمتلك من قاعدة جماهيرية لها ولشعاراتها الكبرى. انطلق مع المقدمة لأجد مقدمة الشوط. هنا حفلة تنطلق في هذا الاحتفال البهيج، حفلة للسيد ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند، تقود زمام الأمور وتنطلق في المركز الأول. النقلة على المركز الثاني لا أريد تعريفا عليها، هذه هوازن ذلول الخال، تتسلل هوازن وتنطلق إلى المقدمة إلى المركز الأول. هوازن لسعود بن كليفيخ العتيبي تنطلق وتندفع لتستلم زمام الأمور لتحضر وبقوة في شوط الكاس. المركز الثاني هنا حفلة، بينما الدور دور المركز الثالث لأجد طنجة للسيد فيصل بن محسن بن عبد الهادي بن علي بن ديله المري. نقلة على المركز الرابع لأجد من هناك الظبي للسيد خليفة بن حمد بن خليفة العطية. شعار الجريان يتقدم إلى رابع المراكز، بينما الدور دور المركز الخامس لأجد هذا الشعار الكبير، شعار يأتي من سلطنة عمان الشقيقة، وهو شعار محمد بن لويهي بالهي الجحافي. نرحب ونرحب بكل ضيوفنا الأعزاء. دخول وتسلل على المركز الخامس من شعار اللورد عبد الله بن سعيد العيدة، واسمها حدث. الله، حدث اسم خطير، اسم خطير جدا. هذه حدث تتقدم في هذا الحدث المهاب، عودة إلى هوازن التي تحتل المركز الأول لسعود بن كليفيخ العتيبي، ما زالت على المقدمة. دخول وتسلل، شوط فيه الأحداث المتسارعة، ينخطف من قبل طنجة، والظبي أيضا تستولي على المركز الأول لتقوض الصلاحيات لمصلحتها. هذه الظبي الآن على المركز الأول. المركز الثاني، هذه حدث تريد أن تصنع الحدث في يوم الحدث، في شوط من أقوى الأشواط، شوط الكاس. إلى جانب الكاس هناك سيارة تويوتا ستيشن جي اكسار مقدمة من شركة حمد بن خالد القابضة. الله، وها هي حدث تقبض وهي القابضة على المركز الأول في هذه اللحظات، تعلن عن قبضها للصدارة. هنا المركز الأول، الشعار السيلاوي عبد الله بن سعيد العيدة يتقدم مع حدث في المركز الأول. المركز الثاني الظبي لخليفة بن حمد بن خليفة العطية تتقدم إلى ثاني المراكز. الانتقال على المركز الثالث، واجد من هنا، يا سلام
الكرام، هذه حفلة لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. هوازن هنا تتقدم، تريد أن تستعيد مكانتها التي كانت عليها منذ قليل. هوازن يا سلام يا سلام، هوازن من المركز الثالث إلى المركز الثاني، تتقدم بالكبرياء، تتقدم بالشموخ، في رصيدها سيارة في هذا الموسم وتبحث عن الكاس. هوازن تتسلل الآن على حساب حدث ليكون الحدث معها في الصدارة. حدث هنا تصنعه هوازن في المركز الأول. سعود بن كليفيخ العتيبي إذا مع المركز الأول، حدث جنسيلية في المركز الثاني، الظبي للجريان في المركز الثالث. المركز الرابع هنا طنجة للسيد فيصل بن محسن. بينما مشاهدينا الكرام أتابع من هنا المركز الرابع، تتقدم الذهيبة. الله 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 الله، الذهيبة تريد الكاس وتنطلق الذهيبة، ماضيها ماضي طيب، وها هي الذهيبة تتقدم بكل ما تمتلك من قوة لخالد بن سيف بن فهد آل سيف الخيارين. أما المركز الخامس تتقدم طنجة للسيد فيصل بن محسن بن عبد الهادي بن ديله المري. هذه النتيجة، ويأتي الآن تصحيح على الظبي، اسمها منيفة. هذه منيفة أيضا صاحبة الأداء القوي، صاحبة الحضور الممتاز لهجن الجريان في المركز الرابع. عودة إلى الصدارة، عودة إلى الذهيبة، عودة إلى هوازن، عودة إلى حدث، إلى منيفة، رباعية الصدارة. الكأس لمن من هذه الأسماء الأربعة، الأسماء الخطيرة؟ كيلوين متر تفصلنا عن معرفة بطلة هذا الشوط، بطلة الكاس. الكاس في الانتظار. الذهيبة أيضا تتقدم في المركز الأول، يحضر معها خالد بن سيف بن فهد آل سيف الخيارين. تأتي برصيد قريب. هنا سيارة في مهرجان سيدي سمو الأمير يحفظه الله ويرعاه، وتطمح إلى معانقة الكاس. هوازن في المركز الثاني تريد أن تبعث السلامات من الشحانية إلى الناصرية مباشرة، وين ما يسكن مالكها سعود بن كليفيخ العتيبي. يا سلام، هوازن إذن تراقب الموقف في وضع التهدية. أما المركز الثالث هنا منيفة لخليفة بن حمد بن خليفة العطية، يعتني بها سعيد بن بطي الزعبي. حدث في المركز الرابع لهجن السيلية. المركز الرابع اسم جديد ينضم إلينا، ألا وهي الكايدة لهجن التحدي. ولكن تابعوا، يا سلام، الاتحادية يا جماعة دخولها دخول خطير. هذه الاتحادية تتقدم للسيد خميس بن محمد بن خميس بن عويضة المريخي. 1200 متر على خط النهاية. الذهيبة على المركز الأول. هوازن تتجاوز إلى الصدارة، تتقدم هوازن. سعود بن كليفيخ العتيبي هنا مع المركز الأول. المركز الثاني تتقدم الاتحادية. الكيل الخطير، الاتحادية تتحد الآن مع الصدارة ومع المقدمة. الكاس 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 يقترب من الاتحادية، يقترب منكم يا هالروضة راشد. ولكن منيفة هوازن. الله الله، الثلاثية الخطيرة. هوازن لسعود بن كليفيخ العتيبي تتحرك الآن. الله الله الله، منيفة في المركز الثاني. هوازن، منيفة، الاتحادية. يا هي معركة، يا هي منافسة بين الأسماء الثلاثة. الكأس لمن؟ الكأس لمن؟ منيفة إذن الجريان. خليفة بن حمد بن خليفة العطية يصدر تعليماته. هوازن. الله الله، الخال
يا الخال، ولكن هجن الجريان تقدم منيفة على الصدارة. خليفة بن حمد بن خليفة العطية يقترب من الكاس. هوازن لسعود بن كليفيخ العتيبي تحاول محاولات جادة، تستميت من أجل الكاس. الله الله الله، هوازن منيفة، منيفة الجريان، منيفة الجريان. سلام الجريان، سلام. تهانينا لخليفة بن حمد بن خليفة العطية على انتزاعه للكاس، والتهنئة لسعيد بن بطي الزعبي المركز الثاني. جاءت فيه هوازن ما قصرت، وتهانينا تهنئة خاصة شخصية مني إلى خالي سعود بن كليفيخ العتيبي المركز الثالث. جاءت فيه الاتحادية لخميس بن محمد بن خميس بن عويضة المريخي المركز الرابع. كان من نصيب الكايدة لهجن التحدي. والمركز الخامس جاءت فيه حدث لهجن السيلية. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، إذن منافسة قوية دارت رحاها في الأمتار الأخيرة بين منيفة وهوازن، هوازن ومنيفة، إلا أن منيفة كانت الرقم الصعب في هذا الشوط، محققة طموح مالكها، منتزعة الكأس ومهدية إياه إلى الجريان. 9 دقائق 11 ثانية، جزء من الثانية. تهانينا والناموس لخليفة بن حمد بن خليفة العطية وإلى مضمر منيفة سعيد بن بطي الزعبي. المركز الثاني جاءت فيه هوازن وقطعت المسافة في 9 دقائق 12 ثانية، 6 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس ليلى الوالد سعود بن كليفيخ العتيبي. أما المركز الثالث فجاءت فيه الاتحادية قاطعة المسافة في 9 دقائق 15 ثانية، جزء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك الاتحادية خميس بن محمد بن خميس بن عويضة المريخي. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه وعليه سبحانه وتعالى نتوكل ونستعين. مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله مساءكم بكل خير. نحييكم مع تواصل أشواط الرموز، أشواط الكؤوس، حيث انطلق في هذه اللحظات وقبل قليل شوط كأس اللقاية القعدان، شوط حساس حضرت فيه الأسماء القوية والأسماء الرنانة. 30 قعود حاضر هدفا وطمعا في اختطاف كأس الختام، ختام المهرجان وختام الموسم في مهرجان بطولة كأس آسيا، حيث ينطلق شوط الجداع الأول الرئيسي للقعدان وجائزة عينية إضافة إلى الكاس. هنا مقدمة من شركة حمد بن خالد القابضة، عبارة عن سيارة نيسان نفارة بيك أب غمرتين، رصدت للفائز بالمركز الأول. فشكرا لكل المساهمين، وتهانينا والناموس لمالك منيفة خليفة بن حمد العطية من اختطفت كأس الجداع البكار. وهكذا مشاهدينا الأعزاء نتجه إلى مقدمة الشوط، إلى المركز الأول ومن يحتل الصدارة مع المقدمة في هذه اللحظات الباز راشد بن حمد بن محمد الصعاق مع المركز الأول مع صدارة الشوط. النقلة التالية إلى المركز الثاني ومن يتقدم مهلي، يا هلا بمهلي، فهد بن علي بن عبد الله البن علي المهندي مع المركز الثاني. الدور والنقلة التالية إلى المركز الثالث يصل فيه ويتقدم هنا غرياف، أحد الأسماء المرشحة البارزة لانتزاع كأس الجداع القعدان في هذا المهرجان في هذا المساء. غرياف تعود ملكيته لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، ويليه على المركز الرابع. ياهو شوط، ياهي معركة الليلة. المركز الرابع يصل فيه ويتقدم اسناد لهجن السيلية، هجن السيلية مع اسناد على المركز الرابع ويتسلل إلى المقدمة مباشرة. بينما المركز الخامس
ومن يتقدم على صعيد المركز الخامس لوسيل من هجن التحدي. هذه نتيجتنا أيها الأعزاء، وهذا هو نداءنا للنداء الأول للمراكز المتقدمة الأولى في شوط الكاس، في شوط الكاس اللي يهز الإحساس المشاركة فيه، تهز الإحساس. الله يعينك يا أبو عبد الله يا من يتابع غرياف المرشح راعي نوضة حاضر الليلة بهذه الأسماء القوية، بهذه الأسماء المزلزلة للميدان، المزلزلة لأركان الميدان. العودة إلى مقدمة الشوط، إلى التسلل، ومن يتقدم هجن السيلية إسناد ويسند إلى إسناد، أي الضغط على المقدمة من خلال هذا الانطلاق. إسناد هجن السيلية مع المركز الأول التابع للورد عبد الله بن سعيد العيدة، بينما التسلل من غرياف رشحوها أبرز المحللين في مساء البارحة. غرياف يا غرياف. هجن المسند مع المركز الثاني ينطلق إلى المركز الأول. باز الصعاق عاد مرة أخرى، معركة على اختطاف المركز الأول، منافسة على اختطاف المقدمة. الباز وراشد بن حمد بن محمد الصعاق مع المركز الأول في هذه اللحظات، بينما مهلي خطف المقدمة. لما استراحت المقدمة اليوم أبدا أبدا أبدا. فهد بن علي بن عبد الله المهندي، يلا يا فهد، يلا يا أبو علي، يلا يا زميلنا في التحليل يا راعي مهلي، الله يوفقك الليلة. الله، شوف هذا الاختراق، شوف يا مخرجنا العزيز. الواعي يخترق حاجز الصوت، يتسلل الواعي. بريك بن طالب بن فرج بن هليل. الله، يبغى الكاس بن هليل، يبغى الكاس مع الواعي من أتى من الخلف وانطلق ما شاء الله تبارك الله انطلاقة صاروخية مع منتصف المسافة. الواعي وعى بما يدور من أمور من خطورة في هذا الشوط مع المركز الأول. مهلي مع المركز الثاني. فهد بن علي المهندي أحد نجوم التحليل مع المركز الثاني، بينما دور المركز الثالث يصل شعار بارود على ظهر الحذر خميس بن محمد بن خميس بن عويض المريخي، ويليه على المركز الرابع الانطلاق من قبل والتحرك من الطياري عبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل. المركز الخامس التحرك فيه والوصول من شجن خليل بن ناصر بن منصور الخليل الشهواني. هذه نتيجتنا أيها الأعزاء. الواعي بن هليل، هلها يا بن هليل، يستهل شوط الكاس الليلة للقعدان الجذاع. بن هليل خطير على الكاس مع الواعي، مع سلالة الواعي على المركز الأول، بينما المركز الثاني هنا مهلي. فهد بن علي المهندي يقدم مهلي. المركز الثالث يصل فيه ويتقدم الطياري عبد الله بن طالب بن صالح بن عقيل. المركز الخامس أو الرابع يصل ويتقدم العابر محمد بن صالح بن قبعان مع العابر أيضا من الأسماء المرشحة في ليلة البارحة. هالروضة راشد مع المركز الخامس. هالبارود حاضرين بالحذر. وخميس بن محمد بن خميس المريخي مع المركز الخامس. الكاس لمن من هؤلاء المضمرين؟ لمن الكاس الليلة؟ لمن الكاس الليلة؟ كأس الجذاع القعدان لمن يا مضمرين؟ لمن يا متابعين في هذا النقل الحي وهذا النقل المباشر عبر قناة الريان الفضائية والقنوات الناقلة؟ عودتنا إلى الواعي مع المركز الأول. الله يا الواعي. بريك بن طالب بن فرج بن هليل يقترب من الكاس. العابر خطير، بن قبعان خطير على الكاس الليلة، هذا هو على المركز الثاني. هذا هو العابر مع المركز الثاني. محمد بن صالح بن حمد بن قبعان أحد ضيوفنا الأعزاء قادم للمشاركة من المملكة العربية السعودية مع المركز الثاني، بينما المركز الثالث الله الطياري عبد الله بن طالب بن عقيل مع المركز الثالث. المركز الرابع 1500 متر عن خط النهاية يا الكمبيوتر، عطني المركز الرابع يصل فيه الذيب. أول نداء للذيب هزاع بن عجلان بن مبارك الهاجري مع المركز الرابع. المركز الخامس ومن يتقدم جلمود. أول نداء عبد الله بن علي بن حمد الفهيدي. العودة إلى الواعي. يا سلام
كيلو و200. انطلق الواعي، فر بالكاس الواعي، ولكن المطاردة الملاحقة من قبعان، من العابر. الله، يريد أن يعبر إلى المملكة العربية السعودية بكأس الجداع القعدان، ولكن الواعي له بالمرصاد الكيلومتر الأخير. العابر والواعي، كأس الجداع القعدان بين الاثنين، بين الاسمين، العابر الواعي. عبر العابر، يتسلل العابر، ولكن ارصد الهجوم يا مخرجنا العزيز. شوف الوصول. الذيب هزاع بن عجلان بن مبارك الهاجري، وصلوا للطلايب. الله، يصل الذيب، وايضا وصول خطير واقتحام اراه من قبل مدوخ مسفر بن حمد بن صالح بن حديد، ولكن بن قبعان طار بالكاس. ارصد للمركز الثالث، ومن يتقدم يصل في هذه اللحظات وينطلق هنا مدوخ مع ايضا بن حديد. ولكن عودتنا الى العابر بن نايفة قادم مع مسكت، ولكن العابر عبر حتى هذه اللحظات ايها الاعزاء بكاس الجداع القعدان. اللحظات الحاسمة، العابر مع المركز الاول، اللحظات الحاسمة. اصمد يا عابر، يعبر مشاهدينا كاس القعدان الى المملكة مع بن قبعان. تهانينا الكاس مع بن قبعان، تهانينا والناموس لمالك العابر محمد بن صالح بن حمد بن قبعان. المركز الثاني وصل مسكت عبد الله بن علي بن رحيب بن نايفة. المركز الثالث وصل الذيب هزاع بن عجلان بن مبارك المظفري الهاجري. المركز الرابع وصل فيه مدوخ لمسفر بن حمد بن صالح بن حديد. المركز الخامس الطياري لعبد الله بن صالح بن عقيل. تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق، والعابر يعبر بكأس الجداع القعدان، فتهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق. تهانينا والناموس، هذا هو كأس الجداع القعدان، والعابر يعبر بالكاس. 9 دقائق 13 ثانية جزء واحد من الثانية. تهاني والناموس لمالك العابر، تهانينا والناموس لمالك العابر محمد بن صالح بن قبعان. تهانينا والناموس. المركز الثاني وصل مسكت، قطع المسافة في توقيت زمني 9 دقائق 14 ثانية جزء واحد من الثانية. تهاني والناموس لمالك مسكت عبد الله بن علي بن رحيب بن نايفة الهاجري. المركز الثالث وصل فيه الذيب، قطع المسافة في 9 دقائق 14 ثانية 4 أجزاء من الثانية. تهاني والناموس لهزاع بن عجلان بن مبارك المظفري الهاجري. تهانينا والناموس للفائزين. أنقل الكلمة والميكروفون للزميل شجاع العتيبي. شكرا للزميل محمد بن بريك المري. إذا متابعينا مشاهدينا الأعزاء، سعد الله مساكم وجميع أوقاتكم بكل خير. أحييكم وأرحب بكم أجمل وأطيب تحية، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته من هنا من على أرضية هذا الميدان، ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة، رياضة الماضي، طموح المستقبل، فخر للأجيال. إذا متابعينا الأعزاء، هنا في ميدان الجميع، هنا في ميدان الشحانية، ينطلق الشوط الثالث للأجزاء الأبكار، ومن مسافة 6 كيلومترات. جائزة هذا الشوط نيسان نفارة بكب غمارتين، مقدمة من شركة حمد بن خالد القابضة. إذا متابعينا الأعزاء، أتقدم مباشرة مع المركز الأول، الشائقة مع المركز الأول هجن السيلية، من تتحكم بهذا المسار، من تنطلق بالشائقة على المركز الأول. المركز الثاني تصل في ثاني التحديات، أرى شعار هجن التحدي على ثاني الأسماء، من يقدمون لنا وجنا مع المركز الثاني هجن التحدي على ثاني التحدي.
التحديات يتقدمون مع وجنة على المركز الثاني. المركز الثالث هقوة مع المركز الثالث مبارك بن غانم بن مبارك الخيارين من يقدم لنا هقوة، من ينطلق مع هقوة على المركز الثالث. المركز الرابع تتقدم على رابع الأسماء صابرين على رابع التحديات سعيد بن محمد بن سعيد بن قحيز من يقدم لنا صابرين، ولكن بنت الباز أو طرب غيرت مع المركز الرابع. طرب بدر بن رامس بن محمد الجحافي من يقدم لنا طرب على رابع الأسماء. المركز الخامس أشوف شعار فاران، أشوف هذا الشعار من يتقدم على خامس الأسماء المتحدة محمد بن فاران بن عتيق البريدي من ينطلق مع المتحدة على خامس الأسماء. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدينا الأعزاء للخمسة المراكز المتقدمة، ولكن أعود مع المركز الأول، أعود مع الشايقة مع المركز الأول. الشايقة على أول الأسماء هجن السيلية مع المركز الأول. المركز الثاني تتقدم على ثاني الأسماء وجنا مع المركز الثاني. هجن التحدي لا بد من التحدي على ثاني الأسماء. المركز الثالث هقوة مبارك بن غانم بن مبارك الخيارين يقدم لنا هقوة مبارك على ثالث الأسماء. المركز الرابع المتحدة محمد بن فاران بن عتيق المري من ينطلق مع المتحدة، ولكن القادمة صوغة مبارك بن ناصر بن محمد الحباب الهاجري يقدم لنا صوغة، ينطلق بصوغة على خامس الأسماء. إذا متابعينا الأعزاء ها هي الخمسة المراكز المتقدمة، ها هي الخمسة الشعارات المنطلقة، ها هي الخمسة الأسماء المندفعة مع المراكز الخمسة. ولكن أعود مع شعار السيلاوي. الشايقة مع المركز الأول، هجن السيلية تتحكم بهذا المسار على المركز الأول. المركز الثاني وجنة، هجن التحدي على ثاني الأسماء. المركز الثالث هقوة مع المركز الثالث مبارك بن غانم بن مبارك الخيارين من ينطلق بهقوة مبارك. ويا مبارك لمن نبارك في هذا المسار الكبير، لمن نبارك في هذا التحدي. الله يا هقوة. المركز الرابع تتقدم على رابع الأسماء، تنطلق صوغة مع المركز الرابع. مبارك بن ناصر بن محمد الحباب الهاجري يقدم لنا صوغة مع المركز الرابع. المركز الخامس وصلت جزلة راشد بن بطي بن محمد الحسنة الزعبي من يقدم لنا في هذا المسار، في هذا الانطلاق جزلة على خامس التحديات. ولكن أعود مع الشعار السيلاوي، أعود مع الشعار المثير، الشعار السيلاوي مع المركز الأول. الشايقة الهجن السيلية مع المركز الأول تتقدم بالشايقة على أول الأسماء. الله يا الشايقة. ولكن المركز الثاني تصل وجنة مع المركز الثاني. هجن التحدي على ثاني المراكز، على ثاني الأسماء. المركز الثالث تصل هقوة على ثالث الأسماء. مبارك بن غانم بن مبارك الخيارين يقدم لنا في هذه اللحظات هقوة. المركز الرابع تصل صوغة على رابع الأسماء. مبارك بن ناصر بن محمد الحباب الهاجري من يقدم لنا صوغة، من ينطلق بصوغة على رابع الأسماء. المركز الخامس أشوف شعار الزعبي من يقدم لنا جزلة راشد بن بطي بن محمد الزعبي ينطلق على خامس الأسماء. ولكن الشعار السيلاوي يفرض السيطرة على المركز الأول، يفرض السيطرة مع الريادة. الله يا الشايقة. هجن السيلية على أول الأسماء يتقدم مع الشايقة. المركز الثاني تصل على ثاني الأسماء. وجنا على ثاني التحديات. هجن التحدي
الثاني على ثاني المراكز من يتقدمون بوجنه. المركز الثاني الله يا القادمة، وصلت صوغة، وصلت صوغة، وصل مبارك بن ناصر بن محمد الحباب الهاجري يقدم لنا صوغة مع المركز الثالث. المركز الرابع تصل على رابع الأسماء هقوة مبارك بن غانم بن مبارك البوسعيد الخيارين، وأيضا جزلة الزعبي راشد منبطي الزعبي من يقدم لنا جزلة على رابع الأسماء من غيرت مع المركز الرابع، ولكن هجن السيلية تتحكم بهذا المسار مع الشايقة من يتقدم مولر على أول الأسماء، من يتقدم بوسعيد على أول التحديات، ولكن صوغة مع المركز الثاني مبارك بن ناصر بن محمد الحباب الهاجري من يقدم لنا صوغة على ثاني الأسماء. المركز الثالث تصل جزلة ويصل راشد بن بطي الزعبي يتقدم بجزلة على ثالث الأسماء. المركز الرابع وجنة. المركز الخامس وصلت الأسماء، وصلت الشعارات، وصلوا المتحدون في هذا المسار الكبير. بنت الباز حمد بن مبارك بن بداح الهاجري من يقدم لنا بنت الباز، وأيضا تتقدم وتنطلق في هذا المسار غزلان سعيد بن راشد بن عبد الله بن قرح، ولكن هجن السيلية الكيلو الأخير، الكيلو الخطير، الكيلو المثير، هجن السيلية الشايقة يا مولر، هجن السيلية، ولكن صوغة وجزلة الزعبي على ثالث الأسماء، وتنطلق غزلان على المركز الرابع وتتقدم في هذا المسار النوف، ولكن الشايقة جزلة الزعبي، جزلة الإنجازات، جزلة البطولات في رصيدها سيارتين تنطلق في هذا المسار. ينطلق راشد، ولكن صوغة بن حباب وغزلان يا سعيد، ولكن جزلة وغزلان وصوغة اللحظات الأخيرة، الأمتار الأخيرة. غزلان جزلة الزعبي راشد بن بطي بن محمد الزعبي ينطلق مع جزلة، يتقدم بجزلة. الله يا جزلة، ولكن صوغة يا بن حباب، ولكن جزلة الإنجازات، جزلة البطولات. يتقدم راشد، ينطلق راشد بن بطي الزعبي وفي رصيدها سيارتين، وتضيف السيارة الثالثة. سلام يا الزعبي، سلام يا جزلة، سلام يا راشد، سلام وناموس يا راشد تهانينا. والناموس المركز الثاني وصلت صوغة مبارك بن ناصر بن محمد الحباب الهاجري المركز الثالث، وصلت غزلان سعيد بن راشد بن عبد الله بن قرح المركز الرابع، الشايقة هجن السيلية المركز الخامس، النوف أحمد بن علي بن راشد السبيعي. إذا متابعينا مشاهدينا الأعزاء راقبنا جزلة وراقبنا راشد من اختطف هذه السيارة، وجائزة هذا الشوط مقدمة من شركة حمد بن خالد القابضة، وانتزعت جزلة السيارة الثالثة في الرصيد 9 دقائق 17 ثانية 6 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس المركز الثاني. صوغة مبارك بن ناصر بن محمد الهاجري 9 دقائق 18 ثانية 5 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس المركز الثالث. وصلت غزلان سعيد بن راشد بن عبد الله الزعبي 9 دقائق 19 ثانية 8 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس للجميع، وأنقل الكلمة لمحمد بن عايض العتيبي. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ وبه نستعين. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، أسعد الله مساءكم بكل خير وبركة. نرحب بكم في انطلاقات هذا المساء
ضمن هذا مهرجان بطولة كأس آسيا. على بركة الله مشاهدينا الكرام، ينطلق رابعي أشواطنا ضمن هذه الانطلاقات الخاصة بسن الإجذاع. نسير مشاهدينا الكرام، نتابع هذه الأسماء، نتابع هذه الشعارات المنطلقة والباحثة عن الناموس والسيارة المقدمة من شركة حمد بن خالد القابضة. هناك نيسان نيفارا بكب في الانتظار. نبدأ بالبداية، أتابع أول المراكز مع الحاصل، ينطلق على الصدارة بشعار راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي. يبدأ بهذه البداية القوية، بينما أتابع التقدم في هذه اللحظات. وصل منادي محمد بن راشد بن محمد الحباب الهاجري والقادم في هذه اللحظات. أتابع ظبيان سالم بن علي بن سعيد آل بريس المري القادم مع هذه الانطلاقة، بينما أتابع ثالث المراكز من الجانب الآخر. وصول من الحاسم عبد الله بن خميس بن سعيد آل محمد يتقدم في هذه اللحظات، بينما أتابع التقدم. وصل مزهل الحميدي بن محسن بن راشد بن محسن بن ديلة يتقدم في هذه اللحظات. ولكن أتابع أيضا، أتابع الأسماء، أتابع الشعارات المتواجدة. بارود هنا يصل مع خامس المراكز لعبد الهادي بن سعيد بن ذروة البريدي. هكذا النداء مشاهدينا الكرام لمراكزنا الأولى المتقدمة في هذا الشوط. ولكن العودة إلى مقدمة الشوط، إلى البداية. أتابع الحاصل، الباحث عن أيضا الناموس والباحث عن الانتصار. يتقدم الحاصل هنا على البداية لراشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي. يتقدم الجميع، بينما أتابع وصول من الحاسم عبد الله بن خميس بن سعيد آل محمد يتقدم مع ثاني المراكز، بينما أتابع مزهل من يتقدم في هذه اللحظات. الحميدي بن محسن بن راشد بن ديلة يتقدم في هذه اللحظات. ولكن أتابع شعار بن حباب يعود مع منادي، يعود هنا مع رابع المراكز محمد بن راشد بن محمد الحباب يتقدم في رابع المراكز، بينما أتابع بارود من الجانب الآخر. عبد الهادي بن سعيد بن ذروة البريدي قادم في هذه اللحظات. الله، الأسماء المنطلقة والمتواجدة مشاهدينا الكرام في هذا الشوط، في هذا التحدي. ولكن الأمور هناك مع الصدارة، مع الحاصل راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي يتقدم على البداية على الصدارة. ولكن أتابع مزهل من يتقدم في هذه اللحظات، القادم مع ثاني المراكز الحميدي بن محسن بن راشد بن ديلة يصل يتقدم مع ثاني المراكز. وهنا أتابع منادي الله يا بن حباب قادم مع منادي محمد بن راشد بن محمد الحباب الهاجري. وهنا وصول مشاهدينا الكرام من لمح البصر أحمد بن سلمان بن عبد الله المنصوري. الله، وهنا مبلش وحوران يتقدم. فيصل بن صالح بن مسلم بن عقيل النابت يتقدم في هذه اللحظات. يتقدم حوران، تتقدم الأسماء، الكل يبحث عن هذا الناموس. ولكن الأمور هناك ما زالت على الصدارة مع الحاصل على البداية والصدارة. راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي هنا على أول المراكز، ينطلق بالبداية والصدارة. الله، ولكن شوف أيضا التقدم في هذه اللحظات.
يصل مزهل الحميدي بن محسن بن راشد بن محسن بن ديلة القادم مع ثاني المراكز، بينما أتابع الوصول، أتابع أيضا هنا لمح البصر شعار المنصوري يتقدم مع لمح البصر أحمد بن سلمان بن عبد الله المنصوري، وهناك حوران فيصل بن صالح بن عقيل يتقدم مع رابع المراكز. خامس الأسماء، أتابع الأسماء، أتابع هناك شعار بن حباب مع منادي محمد بن راشد الحباب يتقدم مع منادي، ووصول في هذه اللحظات. أتابع أيضا الحذر حمد بن فاراب بن حمد بن قريع القادم في هذه اللحظات، وهنا أتابع الشعارات القادمة، ولكن العودة إلى الصدارة، العودة مع الحاصل. الله الله، انطلق الحاصل على الصدارة والبداية بشعار راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي، ينطلق في أول المراكز، يقود هذه الأسماء، ينطلق الحاصل بناموس هذا الشوط. الله الله، ولكن أتابع شعار بن ديلة قادم في هذه اللحظات مع مزهل، قادم مع ثاني المراكز الحميدي بن محسن بن راشد بن ديلة. وهنا وصول مشاهدينا الكرام من حوران فيصل بن صالح بن عقيل النابت يتقدم، والأسماء القادمة. الله الله، وصل الحذر حمد بن فاراب بن حمد بن قريع يصل في هذه اللحظات، وصلت الأسماء، بدأ الهجوم، وهنا يتقدم لمح البصر أحمد بن سلمان بن عبد الله المنصوري. الله الله الله، ولكن الأمور هناك على الصدارة. الحاصل من يحصل أيضا، من يحصد هذا الناموس، من ينطلق بالصدارة. مشاهدينا الكرام 1200 ما تبقى عن خط النهاية، والحاصل على الصدارة راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي يغادر الجميع، ينطلق بالبداية. الله الله، الحاصل ولكن أتابع وصول في هذه اللحظات القادم إدخان صالح بن حمد القمرة يتقدم في هذه اللحظات. وصلت الأسماء، وصلت أيضا الشعارات، أتابع أيضا التقدم من الأسماء، ولكن الله الحاصل مشاهدينا الكرام يبتعد عن الجميع، ينطلق بالبداية بشعار النعيمي، بشعار أبو ناصر راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي، يغادر ينتزع ناموس هذا الشوط. ولكن أتابع الاسم القادم، وصلت خان صالح بن حمد القمرة يصل مع ثاني المراكز، وهناك الأسماء، ولكن الحاصل مشاهدينا الكرام يغادر بشعارك يا أبو ناصر. الله، ناموس الحاصل، ناموس السبق وناموس الانتاج هنا مع الحاصل. مشاهدينا الكرام راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي يظفر بناموس هذا الشوط. الله، أداء مميز، قام الشوط راس وانهى هذا الشوط راس. تهانينا والناموس لراشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي على هذا الفوز والانتصار. ثاني المراكز وصل الحذر حمد بن فاراب بن حمد بن قريع المري، وثالث المراكز كان الوصول من حوران فيصل بن صالح بن مسلم بن عقيل النابت. رابع المراكز كان الوصول مشاهدينا الكرام من لمح البصر احمد بن سلمان بن عبد الله المنصوري. وخامس المراكز وصل في خامس المراكز ادخال لصالح بن حمد القمرة. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان. تابعنا الحاصل من استطاع أن يخطف ناموس هذا الشوط ب9 دقائق 13 ثانية 6 من الأجزاء من الثانية. نهني راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي على هذا الفوز والانتصار. بينما وصل في ثاني المراكز الحذر ب9 دقائق 18 ثانية 4 أجزاء من الثانية. نهني مالك الحذر حمد بن فاراب بن حمد بن قريع المري. في ثالث المراكز كان الوصول من حوران ب9 دقائق 20 ثانية 5 من الأجزاء من الثانية. الثانية لفيصل بن صالح بن مسلم بن عقيل النابت. تهانينا والناموس للجميع.
بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أجدد لكم التحية مرة أخرى، أرحب بكم أجمل ترحيب في هذه الانطلاقات المتواصلة مع أشواط الأصالة والتراث، أشواط هذه الرياضة العريقة، رياضة الآباء والأجداد، ضمن فعاليات مهرجان بطولة كأس آسيا. انطلاقة الشوط الخامس لفئة الإجداع إبكار والخمسة كيلومترات هي رحلتنا المتواصلة مع هذه الأسماء الكبيرة التي تنطلق باحثة عن الناموس وعن الانتصار. هناك سيارة مقدمة من شركة حمد بن خالد القابضة للفائزة بالمركز الأول. نتابع هذه الشعارات، تمنياتنا لجميع الأخوة بالتوفيق والنجاح والمزيد من التقدم. نتابع التحدي، نتابع هذا الانطلاق. البداية مع شفق لهجن السيلية المنطلقة في القيادة والريادة والمتواجدة في صدارة هذا الشوط، بينما المركز الثاني أتابع القادمة هنا الخزنة تنطلق مع المركز الثاني. سعيد بن عبد الهادي الشهواني يتواجد مشاركا للهادي مندفعا في هذا التحدي، بينما المركز الثالث أتابع القادمة هنا الطويلة لمحمد بن راشد بن ناصر العرق المري ينطلق بهذه اللحظات مع انطلاقة المركز الثالث. المركز الرابع أتابع الاندفاع والتواجد مع اللؤلؤة لهجن التحدي المشاركة في هذه المنافسة وتتواجد بشعار هجن التحدي، بينما المركز الخامس القادمة هنا النايفة بشعار راشد بن علي الحميدي المقارح مشاركة في هذه المنافسة مع المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا مستمعينا الأفاضل للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء المميزة المنطلقة في هذا التحدي، المتواجدة في هذه المنافسة الكبيرة، في هذا التحدي المثير، في هذا الإبداع والإمتاع في سن الإجداع. نتابع التحدي في مهرجان بطولة كأس آسيا، وهناك سيارة مقدمة من شركة حمد بن خالد القابضة تنتظر عند خط النهاية، تنتظر هذه الشعارات المتواجدة والمتنافسة على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية. نتابع البداية، هجن السيلية في القيادة والريادة تنطلق مع البداية بتواجد شفق على البداية المنطلقة مع الصدارة المتواجدة في موقع التحدي والصدارة مباشرة، بينما المركز الثاني الهادي هنا مشارك متواجد مع الخزنة سعيد بن عبد الهادي الشهواني يتقدم مشاركا بخزنته المليئة في هذا التحدي وبهذه المنافسة المميزة، بينما المركز الثالث ينطلق بهذا الشعار محمد بن راشد بن ناصر المري بتواجد وباندفاعات الطويلة التي تشارك في هذا التحدي المميز، بينما هجن التحدي قادمة ومشاركة مع اللؤلؤة التي تنطلق في هذا التحدي، التي تتواجد في عمق المنافسة تنطلق بشعار هجن التحدي، بينما المركز الخامس يتابع شعار بن ذروة قادم، شعار الزعيم يتقدم مشاركا منطلقا في هذا التحدي مع خبرة بتواجد محمد بن جار الله بن سعيد بن ذروة المري بخبرة السنين يتقدم مع خبرة المنطلقة والمتواجدة في موقع التحدي والمنافسة، متقدما متنافسا في مجريات هذا الشوط. هذه النتيجة مشاهدينا مستمعينا الأفاضل للخمس الأسماء الأولى التي تسيطر على دائرة النداء والإذاعة التي تنطلق في موقع التحدي في موقع المنافسة في هذا الإبداع والإمتاع. نتابع هذه الشعارات الكبيرة التي تشارك في هذا العالم الساحر، التي تتابع هذه المنافسة المميزة في هذا التراث الجميل، في هذا المهرجان المميز. شفق على البداية بشعار هجن السيلية. تابع يا أبو عبد الرحمن هذا التحدي، تابع هذا الانطلاق، تابع هذا الانفراد مع شفق التي تنطلق، ما زالت مسيطرة، ما زالت منطلقة، ما زالت محافظة على صدارة هذا الشوط مع هذا الشعار الكبير، شعار هجن السيلية الذي دائما وأبدا
يقدم لنا هذه الأسماء الكبيرة حاضرا ومتواجدا في هذا العالم الساحر. يتقدم مع البداية هذا الشعار الكبير، شعار هجن السيلية مع شفق، بينما بن ذروة على المركز الثاني غادم مع خبرة التي تنطلق، التي تتسلل من موقع إلى موقع، وصلت مباشرة إلى المركز الثاني. خبرة بقيادة محمد بن جار الله بن سعيد بن ذروة المري يتقدم مشاركا في هذه المنافسة، مندفع على المركز الثاني. المركز الثالث القادمة هنا صليل لخليفة بن حمد بن خليفة العطية، شعار الجريان، شعار منيفة. من انتزعت الكاس، من انتزعت كاس آسيا في مساء هذا المنافسة المميزة، بينما هنا الأسماء التي بدأت تتدخل وتنطلق في دائرة النداء والإذاعة وتتواجد في موقع التحدي والمنافسة. نتابع أول القادمات، هنا أمواج لعلي بن مبارك بن حمد الجهويل المري، تقدم وانطلق مباشرة في موقع التحدي في هذه المنافسة المميزة. المركز الثالث أتابع بن حباب غادم مشارك مع خيال محمد بن راشد بن محمد الحباب الهاجري، ينطلق مباشرة بأول نداء، يتقدم مع المركز الثالث. رابعا هنا خبرة بشعار محمد بن جار الله بن ذروة المري، وخامسا بالعرج غادم مشارك مع أمجاد محمد بن حسين بن علي الجربوع المري، من يبحث عن الأمجاد، من يبحث عن الانتصارات، من يبحث عن هذا الانتصار. نتابع هذا التحدي، نتابع هذه المنافسة، هذه النتيجة للخمس نجوم المنطلقة المتواجدة في موقع التحدي والمنافسة. ولكن هناك القيادة والريادة مع شفق التي تنطلق في الصدارة، التي تتواجد في موقع التحدي والمنافسة بالشعار هجن السيلية، الشعار السيلاوي الكبير الذي ينطلق مع اللورد العنيد الذي يتواجد في هذا الانفراد محافظا على الصدارة منذ انطلاقة ال6 كيلومترات، تريد أن تحافظ لين النهاية مع الكيلومتر الأخير، الكيلومتر الخطير. شفق على البداية بشعار هجن السيلية، أمواج على المركز الثاني، تنطلق في هذا التحدي، تتواجد في هذه المشاركة بقيادة علي بن مبارك بن حمد الجهويل المري. ثالثا بالعرج غادم مع أمجاد، من تبحث عن الأمجاد غادية مع محمد بن حسين بن علي الجربوع المري. بدأت الحركة، بدأت المعركة، معركة الكبار في هذا المسار. هناك أمواج، أمواج تتلاطم في هذا التحدي المثير، في هذا الإبداع والمميز، في هذا الإمتاع، في سن الإجداع. أمواج على البداية، أمجاد على المركز الثاني، هناك شفق على المركز الثالث. منافسة شيقة من أجل الناموس ومن أجل الانتصار. سيارة مقدمة من شركة حمد بن خالد القابضة تنتظر إحدى هذه الأسماء التي تتنافس وتنطلق في موقع التحدي. أمواج، أمجاد، شفق واللحظات الأخيرة، ولكن أمواج بن جهويل، أمجاد بالعرج، شفق هجن السيلية. الله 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 الله، معركة طاحنة من أجل الناموس، ولكن أمواج تنتزع الناموس وتحقق هذا الانتصار. تهانينا والمبروك لعلي بن مبارك بن حمد الجهويل المري على فوز أمواج وتحقيقها للإنجاز. المركز الثاني أمجاد لمحمد بن حسين بن علي الجربوع المري، المركز الثالث شفق لهجن السيلية. المركز الرابع وصلت بنت الباز لمحمد بن حمد بن عبد الله الفهيدي المري. المركز الخامس خيال لمحمد بن راشد بن محمد الحباب الهاجري. هكذا مشاهدينا الكرام تابعنا المنافسة والتحدي في سن الإجداع والإمتاع في هذا المهرجان المميز، مهرجان بطولة كأس آسيا. فكانت الأسماء الكبيرة حاضرة متواجدة من أجل التتويج ومن أجل النواميس في هذا الأمسية التراثية المميزة. تابعنا أمواج عندما جاءت وانتزعت الناموس وحققت هذا الإنجاز. تهانينا والف مبروك لعلي بن مبارك بن حمد الجهويل المري. 9 دقائق 12 ثانية 9 أجزاء من الثانية تهاني الناموس على هذا الانتصار. المركز الثاني جاءت أمجاد 9 دقائق 13 ثانية 3 أجزاء من الثانية تهاني والناموس لمحمد بن حسين بن علي الجربوع المري على فوز أمجاد في المركز الثاني. المركز الثالث شفق 9 دقائق 13 ثانية 7 أجزاء من الثانية تهاني والناموس لهجن السيلية على فوز شفق في المركز الثالث. تهانينا والناموس لجميع الفائزين.
الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه دائما وأبدا نطلب السداد والتوفيق يا رب العالمين. انطلق بهذه اللحظات الشوط السادس بتعداد أشواط ومنافسات وتحديات سن الجذاع، وهذه المتعة الحاضرة مع شعارات أبناء القبائل المتواجدة والمتنافسة على أرضية ميدان التحدي، مع تواجد وتزايد الأعداد الحاضرة والمشاركة في هذه المنافسة التي نتابعها عبر شاشة قناة الريان الفضائية الناقلة لأحداث وقائع هذا السباق. لنبدأ مع مسيرة ومقدمة هذا الشوط، ولنذكر بجائزة هذا الشوط تويوتا لاند كلوزر بكب، جائزة مقدمة من سعادة الشيخ حمد أو سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد آل ثاني، له جزيل الشكر على هذا العطاء وعلى أيضا هذه المكرمة لهذه الرياضة ولهذا الموروث الشعبي. لنبدأ مع مسيرة وانطلاقة هذا الشوط. أول المراكز وأول الأسماء يتواجد حفلنا الكريم وينطلق مع البداية مخرب، وهنالك المنطلق والمتواجد الوحش سالم بن ناصر بن فلوة المريزيق المري على البداية. وعلى المركز الأول المركز الثاني يتواجد حفلنا الكريم من انطلاقة الجانب الأيمن للطام حمد بن سعيد بن راشد بن سعيد الأسود المري مع المركز الثاني. المركز الثالث يتواجد مشاهدينا الكرام ويتقدم شرف حمد بن سعيد بن عبد الله بن محمد العجمي مع انطلاقة ثالث المراكز. المركز الرابع وتابع تواجد رابع الأسماء ورابع التحديات شعار بن فاتوح الحاضر بانطلاقة المركز الرابع مع تقدم شيء لحمد بن سالم بن محمد بن بخيت بن فاتوح المري. والمركز الخامس شاهي لعبد الهادي بن حمد بن عبد الهادي بن جابر البريدي وشعار بن جهمان الحاضر والمتواجد مع المركز الخامس. هذا هو النداء للأسماء الخمسة الأولى المتقدمة والمتواجدة في مسيرة هذا الشوط، ومع انطلاقة وتواجد هذه الأسماء الحاضرة والمتواجدة. إذا نعود إلى مجريات المقدمة وإلى الصدارة، كما نهني من فاز في شوطنا الرابع في هذه الفترة المسائية مالك الحاصل راشد بن ناصر بن راشد الجبر النعيمي، والتهنئة للمضمر الغدير حمد بن حمود الوهيبي من تابع الحاصل وحصل على المركز الأول في شوطنا الرابع. لنتابع معكم مسيرة وانطلاقة هذا الشوط، لنشاهد البداية والمركز الأول للطام يقود زمام الأمور، يقود زمام المقدمة، يحضر للطام على البداية بشعار بالأسود حمد بن سعيد بن راشد بن سعيد بن الأسود على البداية وعلى الصدارة وعلى المقدمة. المركز الثاني القدوم والوصول من مشرف من شرفنا بالانطلاق نحو النداء على المركز الثاني مشرف محمد بن سعيد بن عبد الله بن محمد العجمي. والمركز الثالث شعار البريدي شعار بن جهمان على ظهر شهيد عبد الهادي بن حمد بن عبد الهادي بن جابر البريدي. والمركز الرابع وصول وتقدم بهذه اللحظات ووصول وانطلاقة الواعي حمد بن زويد بن برغش الجحافي ضيف قادم من سلطنة عمان للمشاركة. والمركز الخامس التواجد من قبل شهيد جابر بن سعيد بن راشد بوضحة مع المركز الخامس. نعود إلى البداية، نعود إلى المقدمة وإلى الصدارة، إلى البداية وإلى المقدمة وإلى للطام على المركز الأول حمد بن سعيد بن راشد بن سعيد بن الأسود مقدما لنا شعار على البداية وعلى الصدارة. يقترب للطام من منتصف المسافة ومنتصف مسيرة وانطلاقة وقصة ورواية هذا الشوط، ليحضر بشعاره بالأسود على المقدمة وعلى الصدارة. انقضت 3 كيلومترات وتبقت
مثلها بالتحديات وبالمنافسة وبالقوة وبالأداء الكبير. المركز الثاني. الله يا الضيوف القادمين المتواجدين بالمنافسة، فمرحبا بجميع الضيوف في أرضية بلدهم الثاني. أبناء السلطنة قادمين، بدأ التغيير على البداية وعلى الصدارة. الجحافي وصل هذا الجحافي الضامي نحو الناموس، العطشان نحو اكتساب ناموس هذا الشوط ونحو المقدمة. مقدمة لنا الواعي حمد بن سويد بن برغش. الجحافي مع المركز الأول ومع الصدارة والقيادة، لياتي على المركز الثاني بهذه اللحظات الطام حمد بن سعيد بن راتب بن سعيد الأسود. مقدما أيضا لنا شعاره بالمنافسة ثانيا بوضحة قادم مع المركز الثالث بقدوم شاهين لسعيد أو جابر بن سعيد بن راشد بوضحة المري. والمركز الرابع نتابع معكم مشاهدينا الكرام على المركز الرابع قدوم ووصول مثل محمد بن خجيب بن عايض بن فرج العذبة المري مع المركز الرابع. والمركز الخامس اللي وصل بهذه اللحظات شعار هجر التحدي غادم هذا الشعار مع مخرب. وصل مخرب ليخرب على هذه الأسماء توقعاتهم وآمالهم ليكون أيضا مع انطلاقة المركز الخامس ومع خامس الأسماء وخامس التحديات. لكن خلف الخمس سيل جارف بقيادة شعار السيل من انتزع الشوط الأول في سن الحقائق. يحضر هذا الشعار مع بن جهمان ومع انطلاقة هذا المسمى بقدوم أيضا وبرفقة شعار بن جهمان أسماء عديدة قادمة حاضرات هي لا محالة. ولكن وين أبناء السلطنة؟ وين أبناء السلطنة على البداية وعلى الصدارة مع الواعي على المركز الأول. الواعي على البداية ما زال صاحي وواعي حتى هذه اللحظات مع انطلاقة المقدمة حمد بن سويد بن برغش. الجحافي يسود من سرعة بن سويد على البداية على المركز الأول، لكن بوضحة خطير بانطلاقة وتقدم شاهين السلالة الشهرية الحاضرة على المركز الثاني مع انطلاقة شعار جابر بن سعيد بن راشد بوضح المري بن جهمان لبريدي يقدم لنا انطلاقة شاهين يحمل الرقم 1 ويمننس بانتزاع المركز الأول عبد الهادي بن حمد بن عبد الهادي بن جهمان البريدي. المركز الرابع مخرب لهجر التحدي. المركز الخامس وصل أيضا في هذه اللحظات تقدم دالوب. وصل الشراب عبد العزيز بن زيد بن علي الشراب المري مع المركز الخامس. ولكن لنا عودة إلى البداية، لنا عودة إلى الواعي وسلالة الواعي بانطلاقة أول المراكز بانطلاقة المقدمة والصدارة. أبناء الميدان الأبيض حاضرين مع القيادة مع الريادة ومع المركز الأول والصدارة. حمد بن سويد بن برغش الجحافي بوضحة على المركز الثاني بن جهمان على المركز الثالث بن جهمان بوضحة بن برغش. الله يا الأسماء الحاضرة أسماء قادمة. ولكن الواعي صامد حتى هذه اللحظات، صامد على البداية. الأقرب للتيوتا لاند كلوزر بكب المقدمة من سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد الثاني. السلام الواعي شاهين الواعي شاهين. أبناء السلطنة أبناء الشحانية في صراع ونزاع لاكتساب سيارة هذا الشوط. ولكن الصدارة الواعي هو الأقرب. السلام لأبناء السلطنة، السلام لأبناء ميدان الأبيض. هنالك حيثما يسكن أيضا الجحافي من يقدم لنا انطلاقة الواعي خاطف سيارة هذا الشوط الثاني. والتبريكات لحمد بن سويد بن برغش الجحافي على هذا الفوز المستحق. المركز الثاني وصل شاهين لجابر بن سعيد بن راشد بوضح المركز الثالث. شاهين أيضا لعبد الهادي بن حمد بن جهمان المركز الرابع. مخرب الهجة التحدي خامسا شعار بالعرج مع مرعي بن سعيد بن حامد محمد الجربوعي. مشاهدينا الكرام متابعينا الاعزاء تابعنا معكم المنافسه التي حضرت في هذا الشوط. ولكن ابناء السلطنه قدموا لنا الواعي من خطف سياره هذا الشوط وحقق اول المراكز.
وهذه لحظة وصول الواعي إلى خط النهاية معلن الفوز والناموس. توقيت الزمن 9 دقائق 14 ثانية 4 في الزمن الثاني. الثاني تبقى لحمد بن زويد بن برغش الجحافي. المركز الثاني كان الوصول من قبل شاهين مع أبو وضحى من وصل على المركز الثاني. توقيت الزمني يا مخرجنا شاهين 9 دقائق 15 ثانية 7 الزمن الثاني. الثاني تبريكان لجابر بن سعيد براش أبو وضحى المري. المركز الثالث وصل شاهين بالجهمان 9 دقائق 17 ثانية في الزمن الثانية. الثاني تبريكان لعبد الهادي بن حمد بن عبد الهادي البريد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام. انطلق شوطنا السابع ونتابع وإياكم في هذه اللحظات انطلاقة هذا الشوط في هذا المهرجان، مهرجان بطولة كأس آسيا. نتابع وإياكم هذه الانطلاقة وشوطنا السابع مخصص للبكار الجذاع، والمسافة هي 6 كيلو مترات. هناك سيارة مقدمة من شركة حمد بن خالد القابضة لهذا الشوط. هنا نتابع وإياكم في هذه اللحظات الاندفاع والانطلاقة مع المراكز الأولى المتقدمة والتحديات هناك مع مقدمة الشوط. والمركز الأول وجود اللي على المركز الأول هناك لحمد بن سعيد بن صالح الشرقي في رصيدها سيارة في المهرجان، في مهرجان الختامي، مهرجان سيف أمير البلاد المفدى. هناك في رصيدها سيارة. أيضا نذكر هذا الشوط شوط ما بعد الإنتاج مباشرة. ها هي في مقدمة الشوط وجود ومتابعة علي بن حمد الشرقي. بينما المركز الثاني نتابع هنا شموخ عبد العزيز بن علي بن سعيد بن ذروة البريدي. السلام مع المركز الثاني هنا وبقيادة فهد بن هادي بن ذروة. بينما أيضا التسلل في هذه اللحظات والقدوم هنا نتابع الهبروق لمحمد بن طالب بن عقيل شعار البرنس أيضا قادم في هذه اللحظات بهذا الاندفاع وهذه الانطلاقة. المركز الرابع هنا في هذه اللحظات وانطلاقتها اللي على رابع المراكز. اللحظات لناخذ صاحبة المركز الرابع مع الانطلاق هنا في هذا الاندفاع اللي هي هناك الدانة لعبد الهادي بن حمد بن رحيب بن نايفة على المركز الرابع وغيرت على المركز الثالث هنا في هذه اللحظات. بينما اللي تسللت هنا صاحبة الرقم 1 هي شرف حمد بن غانم بن سلطان الهديفي على المركز الثاني. غيرت مباشرة ما جبنا لها طاري مباشرة إلى المركز الثاني في هذه اللحظات مع أبو غانم أيضا هنا مع شرف اللي غيرت على المركز الثاني. المركز الثالث هناك الهبروق لمحمد بن طالب بن محمد بن عقيل على المركز الثالث. المركز الرابع نرى هنا في هذه اللحظات الدانة عبد الهادي بن حمد بن رحيب بن نايفة الهاجري. بينما المركز الخامس هناك شموخ لعبد العزيز بن علي بن ذروة البريدي مع المركز الخامس. هذه النتيجة للخمس المراكز الأولى. نتابع وإياكم هذه الاندفاع وهذا الانطلاق مع الخمس المنطلقة الخمس المندفعة في هذا الشوط في هذا التحدي. ولكن بنعود إلى المقدمة، بنعود إلى وجود موجودة. وجود يا سلام يا سلام يا وجود منفردة أيضا بكادر لوحدها منفردة في المقدمة. عينها على السيارة المقدمة من شركة حمد بن خالد القابضة. يا سلام يا سلام يا الشرقي يا علي يا بن حمد. ركز هناك أسماء قادمة يا الشرقي أسماء قادمة لكنها وجود مثبتة وجودها في الأيام القليلة الماضية ما شاء الله تبارك الله على مستواها. وأيضا زعفرانها أيضا متواجد معها برفقتها بأيضا سجلاتها بأيضا أدائها بتميزها ما شاء الله تبارك الله. يا سلام ويا حلوها يا الشرقي. سيارتين متتالية في هذا الموسم إنجاز ولا أروع. المركز الثاني تابع يلي بتتابع تابع شعار بن ذروة. تابع هنا شعار مروح وشعار مبلش وشعار العديد والعديد من الهجن المنجزة. أيضا شعار يا سلام نار على علم يا أبو هادي يا فهد ويا عبد الله الثنائي. أيضا من يرافقون هذا الشعار دائما وأبدا عبد العزيز بن علي بن سعيد بن ذروة البريدي. أيضا هنا نتابع المركز الثالث هنا شعار البرنس شعار الذهب شعار البرنس أيضا
متواجد في هذه اللحظات هناك مع بروق محمد بن طالب بن محمد بن عقيل اللي على المركز الثالث. وركز يا حمد ويا سالم أيضا في هذه اللحظات في هذا الانطلاق. المركز الرابع أول ندى لصاحبة المركز الرابع حربة لعبد الله بن عجيان بن محمد الجحيش المري. يا سلام يا بن عجيان قادم لا محالة بانطلاقة قوية مع المركز الثالث. غير مع المركز الثالث وارصدونا شعار سعيد بن راشد. سعيد بن راشد الزعبي يا سلام يا عليك. هنا أيضا من يصلنا في هذه اللحظات المركز الرابع. هناك اللي أيضا من الجانب الأيمن ما اتضح أن رقمها في هذه اللحظات. نتابع هناك القدوم في هذه اللحظات المنطلقة بشعار سعيد بن راشد الزعبي. أيضا من تتسلل على المركز الرابع اللي هي متعبة اللي قادمة في هذه اللحظات لراشد بن حزام بن راشد بن عبد الله بن قرح. أيضا أتت مع المركز الثالث في هذه اللحظات. الله منطلقة متعبة وديروا بالكم من متعبة. شوفوا الزعفران عليها في هذه اللحظات. المركز الخامس نتابع المركز الخامس اللي هدانا عبد الهادي بن حمد بن رحيب بن نايفة. يا سلام يا هذا الشوط يا سلام يا سلام. روحوا أيضا مع لوحة أيضا هنا مع لوحة الكيلوين ويا وجود بانطلاقتها بالمركز الأول. حافظ يا وجود وحافظ يا الشرقي مع وجود اللي بالمقدمة حمد بن سعيد بن صالح الشرقي. وابن ذروة قادم ابن ذروة مع شموخ تريد الشموخ بالفوز. الله يا سلام. بدأنا بالإقلاع التدريجي. بدأنا بالناموس والزعفران. بدأنا بالسويك اللي يلمع. يا سلام. المركز الثالث متعبة راشد بن حزام بن راشد بن عبد الله الزعبي قادم هنا مع هذا الشعار اللي سطر حروفه من ذهب. المركز الرابع نتابع حربة عبد الله بن عجيان بن محمد آل جحيش اللي على المركز الرابع. المركز الخامس هناك شعار بنت رحيب قادم مع المركز الخامس. هناك اللي هي الدانة عبد الهادي بن حمد بنت رحيب بن نايفة. الله. والشبابية بن جبران أيضا قادمة. ولكن الله يا سلام يا وجود 1200 النهاية. وجود شاهدوا أيضا شاهدوا هذا الانطلاق. شاهدوا هذا الهدوء اللي يسبق العاصفة مع بوابة الكيلو المتر الأخير. يا سلام يا وجود شهد بن سعيد وصالح الشرقي. وركز يا علي عصاها في بطانه. وجود يا وجود ولكن شموخ. الله يا شموخ العبد العزيز بن علي بن ذروة متعبة قادمة مع سعيد بن راشد الزعبي. يا سلام يا هذا الشوط. الله. واللي ما عنده سبوق يموت حي لا ولا ذكرى على الشاشة يبين. الله يا سلام يا بن ذروة يا راعي مروح الله يا شموخ الله يا شموخ يا فهد يا بن ذروة. الله على هذا الأداء ولكن متعبة تحاول ولكن شموخ. ركز يا فهد بانطلاقتها. الله والامتار المجنونة الامتار الحساسة وانتو على الصدارة ما طاعت تسلم. شموخ راعي مروح وراعي مبلج وراعي نوايد. الله سلام لم الصلاة سلام والتحية والاحترام. سلام يا بن ذروة سلام يا هزاع سلام. والناموس غالي والفوز أغلى والامتار الأخيرة الله. ولكن سلام يا بن ذروة سلام والتحية والاحترام. سلام يا فهد وسلام يا عبد الله. ونسلم للوالد عبد الهادي بن سعيد بن ذروة على الفوز بسيارة هذا الشوط. تهانينا والناموس على فوز شموخ لعبد العزيز بن علي بن سعيد بن ذروة البريدي. تهانينا والناموس. المركز الثاني متعبة اللي قدمت العرض الممتاز لراشد بن حزام بن راشد بن قرح. المركز الثالث
المركز الثالث وصلت حربة لعبد الله بن عجيان بن محمد الجحيش. المركز الرابع، المركز الرابع ضحى لعلي بن خميس الخضيري. المركز الخامس، المركز الخامس وصلت وجود لحمد بن سعيد بن صالح الشرقي. شاهدنا شموخ، الله يا شموخ على هذا الفوز، وهذا الشموخ اللي طلبته ايضا وحققت الناموس. 9 دقائق 19 ثانية و8 أجزاء من الثانية. تهانينا لعبد العزيز بن علي بن سعيد بن ذروة، والتهنئة موصولة لفهد وعبد الله وللوالد عبد الهادي على هذا الناموس الغالي. بينما متعبة على المركز الثاني، توقيتها الزمني 9 دقائق 19 ثانية و9 أجزاء من الثانية. تهانينا لمالك متعبة راشد بن حزام بن راشد بن عبد الله الزعبي. بينما وصلت على المركز الثالث نتابعها ايضا صاحبة المركز الثالث اللي حربة، توقيتها 9 دقائق 22 ثانية بدون اجزاء من الثانية. تهانينا لعبد الله بن عجيان بن محمد الجحيش المري. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، متابعينا رياضة الآباء والأجداد، لا زالت الانطلاقات تتوالى على أرضية ميدان الشحانية، ميدان التحدي، ميدان الإثارة. دائما تنطلق هذه الشعارات وتنطلق برفقتها الآمال لانتزاع سيارة هذا الشوط، السيارة المقدمة من السيد غانم بن منصور الخيارين. له الشكر الجزيل على دعمه لهذه الرياضة، رياضة الآباء والأجداد. شكرا شكرا يا أبا منصور على هذا العطاء لرياضة الآباء والأجداد. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، متابعين هذه الرياضة، متابعين هذه الإثارة الحاضرة من أجل السيارة المرتقبة هنالك عند خط النهاية في مهرجان بطولة كأس آسيا مع تحديات وانطلاقة هذه الأزمة. ننطلق مشاهدينا الكرام إلى المركز الأول مباشرة، نتعرف على مقدمة الشوط. من المتقدم في هذه اللحظات؟ ينطلق على المركز الأول مباشرة صاغان لعلي بن سالم بن راشد آل نشيرة المري المتواجد، والمنطلق على مقدمة الشوط بتحديات شعاره وانطلاقته، باحثا عن الزعفران والسيارة، باحثا عن التحدي والإثارة مع انطلاقة 6 كيلومترات. نقلتنا مشاهدينا الكرام إلى ثاني المراكز ومن يتواجد في هذه اللحظات، وهنالك هجن السيلية التي تقدم لنا سليل على ثاني المراكز بانطلاق ممتاز. أما ثالث المراكز من المنطلق ومن المتواجد؟ فهنالك لزام للسفر بن محمد بن تراحيب بن نايفة الهاجري متواجد منطلق على ثالث المراكز بتحديات لزام مع ثلاثية البداية. نقلتنا مشاهدينا الكرام إلى المتواجد مع رابع المراكز في هذه اللحظات. هنالك عفيف بن محمد بن سالم بن محمد بن سالم بن جهويل متواجد منطلق على رابع المراكز. أما خامس الأسماء فنرى لطيف لعبد الله بن حمد بن ناصر بن محمد بن جمعان متواجدا على خامس المراكز. مشاهدينا الكرام، هاي الخمسة المراكز الأولى ذعناها على مسامعكم بالوفاء والتمام مع هذا الانطلاق الشيق وهذا التحدي الكبير. نعود مع المراكز المتقدمة، نعود مع المركز الأول مباشرة، نعود مع مقدمة الشوط. الله يا صاغان، صاغان على المركز الأول لعلي بن سالم بن راشد بن نشيرة المتواجد على المركز الأول، ولكن هجن السيلية التي تقدم لنا سليل على المركز الأول في هذه اللحظات ينطلق انطلاقا ممتاز بتحديات شعاره المنطلق دائما، بتحدياته وصولاته وجولاته. ولكن من الجانب الأيمن
مرحبا بلزام وبشعاره. وصل لزام بانطلاقته، وصل لزام بعنفوانه الكبير، وصل سفر بن محمد بن ترحيب بن نايف الهاجري القادم بكل قوة مع ثاني المراكز بتحديات هذا الشعار وانطلاقته. نقلتنا إلى ثالث المراكز. من يتأخر قليلا فهنالك التحدي مع صوغان المتواجد على ثالث المراكز مع انطلاقة علي بن سالم بن راشد آل نشير المري على ثالث المراكز. ورابعا وصل في هذه اللحظات شعار بن جمعان قادم بكل قوة بتحدياته وانطلاقته على رابع المراكز مع لطيف المتواجد لعبد الله بن حمد بن ناصر بن محمد بن جمعان المتواجد والمنطلق على ثالث المراكز في هذه اللحظات. رويدا يتسلل إلى ثاني المراكز في هذه اللحظات. يقتفي أثر لزام المتواجد على المركز الأول. نقلتنا مشاهدينا الكرام إلى المتواجد في ثالث المراكز، فهنالك سليل المتواجد مع انطلاقة هجر السيلية التي تقدم لنا سليل، ولكن من الجانب الأيمن أول إذاعة للواصل في هذه اللحظات المنطلق هنالك غزوان الشجاعة. وصل في هذه اللحظات لحسن بن علي بن حسن المطوي المتواجد والمنطلق على ثالث المراكز. ورابعا هنالك من الجانب الأيمن الذي ينطلق في هذه اللحظات وينضم إلى معركة المقدمة، فهنالك رعد لمبارك بن صالح بن هادي المحامض اليامي القادم من نجران بتحدية أبناء المملكة العربية السعودية قادمين بتحدياتهم. وهنالك علامة في الجودة على راسه، نعم الزعفران هنالك متواجدا مع هذا القعود المنطلق في هذه اللحظات. ولكن رابعا أو خامس المراكز فهنالك سليل مع هجر السيلية المتواجدة على خامس المراكز. ولكن مشاهدينا الكرام نعود إلى ثلاثية البداية، نعود إلى المقدمة، نعود مع مقدمة الشوط مع شعار بن جمعان الذي يسيطر على المركز الأول بتحديات شعاره. عبد الله بن حمد بن ناصر بن محمد بن جمعان المسيطر على المركز الأول بتحديات شعاره. ولكن رعد يا رعد في هذه اللحظات من الجانب الأيمن ينطلق انطلاقا ممتاز بتحديات وانطلاقة أبناء المملكة المتواجدين والمنطلقين مع مبارك بن صالح بن هادي المحامض اليامي. الله أبناء نجران متواجدين بتحدياتهم بصولاتهم وجولاتهم المنطلقين المتنافسين هنالك على المركز الأول. ثاني المراكز وهنالك الانطلاق والتحدي مع لطيف لعبد الله بن حمد بن ناصر بن محمد بن جمعان على ثاني المراكز. وثالثا وصلت الشعارات الله الواصل هنالك ضاري لمحمد بن ناصر بن سالم بن فهيد المكسور، وهنالك لزام، وهنالك الأسماء القادمة. الله شعار بالله عرج ينضم كذلك للمعركة للتحدي. كيلو و200 ما تفصل عن السلام، ما تفصل عن نهاية هذا المطاف، ما تفصل عن نهاية هذا التحدي. وهذه السيارة المقدمة من غانم بن منصور الخيارين. سلمت يمينك ابو منصور على هذا العطاء الذي لا يستغرب من هذا الرجل الذي يدعم هذه الرياضة، رياضة الآباء والأجداد. المركز الأول في هذه اللحظات هنالك أبناء نجران على المركز الأول يقدموا لنا رعد يا رعد الميدان يا رعد على المركز الأول بهذه السلالة العريقة. الله رعد على مقدمة الشوط، رعد لمبارك بن صالح بن هادي المحامض اليامي الذي ينطلق على المركز الأول بتحدياته وانطلاقته. ولكن راقبوا تابعوا القادمين المتنافسين المتواجدين. انطلق البارع لسعود بن سالم بن صالح الجربوع المري على ثاني المراكز. وثالثا الله يا سلام بالله عرج المنضم لتحديات المقدمة. ولكن المركز الأول هنالك رعد على المركز الأول، البارع ثانيا، ولكن رعد على المركز الأول، رعد على مقدمة الشوط. ولكن صراع البقاء والأقوياء، الصراع النهائي، الأمتار الأخيرة. بالله عرج وبن محامض اليامي، بالله عرج في هذه اللحظات ينطلق على المركز الأول بتحديات البارع لسعود بن سالم بن صالح الجربوع المري الذي ينتزع هذه السيارة. تهانينا والف مبروك لمالك البارع الذي انتزع المركز الأول سعود بن سالم بن صالح الجربوع المري. تهانينا والف مبروك. ثاني المراكز رعد
على ثاني المراكز لهادي أو مبارك بن صالح بن هادي المحامض اليامي. أما ثالث المراكز كان الوصول مع ضاري لمحمد بن ناصر بن سالم بن فهيد المكسور. أما رابع المراكز إذا كان الوصول مع مبلش لسالم بن جابر بن محسن بن المري المتواجد على رابع المراكز. أما خامس المراكز مشاهدينا الكرام كان الوصول مع مستحيل لمحمد بن حامد بن علي بن مايقة. الأحباب مشاهدينا الكرام التوقيت الزمني 9 دقائق 12 ثانية و7 أجزاء من الثانية. تهانينا وألف مبروك لمالك البارع سعود بن سالم بن صالح الجربوع المري. أما ثاني المراكز كان الوصول في 9 دقائق 13 ثانية و9 أجزاء من الثانية. تهانينا لمالك رعد مبارك بن صالح بن هادي المحامض اليامي. أما ثالث المراكز فكان الوصول مع ضاري لمحمد بن ناصر بن سالم بن فهيد المكسور، والتوقيت الزمني 9 دقائق و15 ثانية و9 أجزاء من الثانية. تهانينا وألف مبروك على الحاصل على المركز الأول في هذا الشوط. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا ومتابعينا الكرام، أسعد الله مساءكم بكل خير وبركة من هنا من ميدان التحدي، ميدان الشحانية، لنتواصل معكم في هذا المهرجان، مهرجان بطولة كأس آسيا المقامة هنا على أرضية ميدان التحدي. ينطلق على بركة الله 9 الأشواط، وهو شوط مخصص للإبكار الجذاع. وجائزة هذا الشوط سيارة تويوتا لاند كلوزر بكم مقدمة من السندباد القطري صالح بن حمد القمرة، فله الشكر على هذا الدعم وهذا المساهمة لهذا المهرجان ولإنجاح هذا السباق المميز. ننطلق مشاهدي الأعزاء من خلال مسافة 6 كيلومترات، نتابع أول المراكز وأول التحديات في هذا الحدث الكبير، حيث نتابع الصدارة والمقدمة مشاهدينا الكرام. السالمية لفراج بن جار الله بن فهد العجمي يقدم هنا السالمية، وقادم من دولة الكويت الشقيقة للمشاركة هنا في هذا المهرجان. هذا هو شعار فراج بن جار الله بن فهد العجمي مع السالمية على البداية. بينما المركز الثاني نجد في هذه اللحظات أرصاد لطالب بن فرج بن هادي بن هليل الغفران المري يتقدم مع ثاني المراكز. النقلة مباشرة إلى المركز الثالث. المركز الثالث تحمل الرقم 3 نوف سعد بن راشد بن سعد النابت المري يحتل المركز الثالث. بينما المركز الرابع عرماس لهجن السيلية القادمة بتحديات هذا الشعار المميز على مستوى المركز الرابع. بينما المركز الخامس نتابع مشاهدينا الكرام ومتابعينا الأفاضل دولة لهجن التحدي تتواجد وتنطلق في خامس المراكز. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمسة الأولى، ونذهب مباشرة إلى البداية مع السالمية. السالمية أحد المناطق هناك في دولة الكويت. هذه السالمية على البداية، السالمية بشعار فراج بن جار الله بن فهد العجمي يقدم السالمية بمتابعة فراج بن محمد بن وطيم من يتابع السالمية على البداية، ولكن حصل دخول في هذه اللحظات من قبل مشاهدينا الكرام. نتابع هذا التسلل ونتابع هنا مشاهدينا الأعزاء في هذا التحدي في الكادر الأعلى أرصاد مشاهدي الأعزاء لطالب بن فرج بن هادي بن هليل الغفران المري يحتل المركز الأول في هذه اللحظة. وبينما المركز الثالث نوف لسعد بن راشد بن سعد النابت المري. بينما المركز الرابع نهابة تصل بشعار بن جهويل حمد بن سالم بن علي بن جهويل المري على مستوى المركز الرابع. وخامسا عرماس لهجن السيلية مع خامس المراكز. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمس الأولى المذاعة في هذا الشوط. وهناك أسماء
لن يحن موعد تواجدها في عالم الإذاعة. نترقب دخول جديد على المراكز المتقدمة. نعود مباشرة مشاهدينا الأعزاء، نعود إلى التحدي، إلى الإثارة. الأمور لا زالت هنا مع أرصاد، هنا أرصاد لطالب فرج بن هادي الغفران المري مع البداية مع المقدمة مع أرصاد. هذه أرصاد مشاهدينا الأعزاء تندفع في هذا الشوط وتريد أن تنتزع السيارة تويوتا لاند كلوزر بكم مقدمة من السندباد القطري صالح بن حمد القمرة. هنا نتابع من خلال هذه المنافسة المميزة في طيلة مسافة 6 كيلومترات. قطعنا 3 كيلومترات، يتبقى 3 كيلومترات أخرى عن الفوز وعن الناموس. المركز الثاني سالمية فراج بن جر الله بن فهد العجمي على المركز الثاني والثالث المراكز. المركز الثالث نوف سعد بن راشد بن سعد النابت المري يحتل المركز الثالث، بينما المركز الرابع نتابع القادمة نهابة لحمد بن سالم بن علي بن جهويل النابت المري على مستوى المركز الرابع. وخامس المراكز عرماس لهجن السيلية القادمة بتحديات عرماس على مستوى المركز الخامس. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام للمراكز الخمسة الأولى. أرى أسماء وسيل جارف من المراكز الخلفية، وتابع أسماء قوية لها ثقلها في هذا العالم الساحر، عالم رياضة سباقات الهجن. نعود إلى البداية، نعود حيثما كنا مع أرصاد. الله يا أرصاد على البداية. أرصاد مشاهدي الأعزاء تنطلق بهذا الأداء المميز وبهذا العرض التلقائي. هذه أرصاد لطالب فرج بن هادي بن هليل الغفران المري على البداية. يقدم أرصاد، يندفع من خلال هذا التحدي الكبير، يبحث عن السيارة والناموس في ميدان التحدي. غير المركز الثاني السالمية بأمال أبناء الكويت فراج بن جر الله بن فهد العجمي، وهنا أيضا فراج بن وطيب من يتابع السالمية. المركز الثاني وصل الثالث نوف لسعد بن راشد بن سعد النابت المري، بينما المركز الرابع نتابع الأسماء القادمة. وصلت عرماس وشعار بن مقارح من الجانب الآخر، وكذلك شعار بن نايفة، وكذلك الأسماء القوية في هذا التحدي. أرى شعار بن سلامة بدأ يتدخل في هذه اللحظات الكبيرة. نتابع المركز الرابع مشاهدينا الأعزاء، الوصول من خلال هذا التحدي عرماس لهجن السلية. ولكن مشاهدينا الأعزاء، الله يا هذه الأسماء المميزة، أسماء وشعارات خطيرة. أتابع الشامخة فالح بن عامر الهاجري يتدخل بكل قوة، والجذابة راشد بن صالح بن هزاع العذبة المري. ولكن نعود إلى البداية، نعود مشاهدينا الكرام إلى المقدمة، إلى الصدارة. الله يا أرصاد مع البداية مع التحدي انطلقت إلى خط نهاية 1200 عن خط نهاية. هذه أرصاد، ولكن السالمية قادمة بكل قوة. وهنا أيضا مشاهدينا الأعزاء الجذابة وماركة الجذاب، وكذلك الأسماء المتدخلة في هذا الشوط. أتابع عنيدة من تعاند الجميع في هذه اللحظات، حمد بن محمد بن نايف الهاجري، وكذلك مشاهدينا الأعزاء شعار العطية يأتي بكل قوة، شعار الجريان. الله يا هذه الأسماء الكبيرة. أتابع مشاهدينا الأعزاء صدمة خليفة بن حمد بن خليفة العطية، ولكن أرصاد مع البداية. أرصاد مشاهدينا الأعزاء في الأمتار الأخيرة في اللحظات الخطيرة. هذه أرصاد على البداية، أرصاد مع المقدمة، أرصاد بشعار بن هليل طالب بن فرج بن هادي بن هليل الغفران المري. ولكن من الجانب الآخر الله يا هذا الدخول الخطير مع سحابة حسب أن حمد بن راشد بن جفال النعيمي والسالمية قادمة، وشعار بن نايفة كذلك مع عنيدة. ولكن خلاص الناموس مع سحابة. هذه سحابة مشاهدينا الأعزاء انطلقت بالناموس، أمطرت بالناموس.
لمالكها حسن بن حمد بن راشد بن جفال النعيمي. تهانينا والناموس على فوز سحابة بالمركز الأول واختطاف السيارة اللاند كلوزر بيكاب المقدمة من السندباد القطري صالح بن حمد القمرة. تهانينا والناموس لمالك سحابة على هذا الفوز المميز. المركز الثاني السالمية فراج بن جر الله بن فهد العجمي. المركز الثالث جاءت فيه مشاهدينا الكرام عنيدة حمد بن محمد بن نايف الهاجري. المركز الرابع وصلت فيه أرصاد لطالب بن فرج بن هادي بن هليل الغفران المري. المركز الخامس جاءت فيه مشاهدينا الأعزاء ومتابعينا الأفاضل الوضيحية لخليفة بن حمد بن خليفة العطية. إذن مشاهدينا الكرام تهانينا والناموس مرة أخرى لمالك سحابة لحسن بن حمد بن راشد بن جفال النعيمي على هذا الفوز. تهانينا والناموس. التوقيت الزمني 9 دقائق 21 ثانية و9 أجزاء من الثانية. تهانينا وألف مبروك. بينما المركز الثاني السالمية حلت في ثاني المراكز، قدمت أداء وعرض يشكر عليه. تهانينا والناموس لفراج بن جلال بن فهد العجمي، والتهنئة لفراج بن محمد بن وطيب على هذا التألق في هذا المساء. 9 دقائق 23 ثانية و7 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس. المركز الثالث مشاهدينا الكرام عنيدة حمد بن محمد بن نايف الهاجري، والتوقيت الزمني 9 دقائق 24 ثانية و9 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. مشاهدينا متابعينا الأعزاء في كل مكان، أسعد الله مساكم بكل خير ومحبة. تتواصل التحديات والإثارة على أرضية ميدان التحدي ميدان الشحانية في هذا المساء، وسن الإجداع وشعارات أبناء القبائل تتنافس في هذه البطولة، بطولة مهرجان كأس آسيا. وعلى بركة الله ينطلق الشوط العاشر الخاص للقعدان الإجداع من مسافة 6 كيلومترات، وجائزة هذا الشوط تويوتا لاند كروزر بيك اب المقدمة من سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني. وعلى بركة الله نسير مع هذه الأسماء المنطلقة ومع هذه الشعارات المندفعة والباحثة عن الناموس. نسير مع البداية. أول الأسماء سراب بشعار سلطان بن مبارك بن ناصر بن محمد الخليفة يقدم لنا سراب على أول الأسماء وأول الشعارات. ثاني المراكز من الجانب الآخر يتقدم وينطلق هناك الغزال بشعار عبد الله بن مبارك بن عبد الله بن مسفر آل جحيش ينطلق مع ثاني المراكز. ثالث المراكز شعار العطية يتقدم مع سياف محمد بن خالد بن عبد الله العطية. ورابع المراكز شعار الشنجل ينطلق مع شايم محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل مع رابع الأسماء. خامس المراكز وخامس التحديات الحنيش بشعر عبد الله بن سعيد بن دخيل ابو صلعه ينطلق مع خامس المراكز، ينطلق مع خامس التحديات. هكذا هي النتيجه الاولى مشاهدينا متابعينا الاعزاء للخمس المراكز المتقدمه والمندفعه. ونعود مع البدايه مع اللي غير سياف محمد بن خالد بن عبد الله العطيه. يقدم لنا سياف على أول الأسماء وأول الشعارات شعار العطية على البداية. ثاني الأسماء ينطلق شعار هنا المنطلق سلطان بن مبارك بن ناصر بن محمد الخليفة يقدم لنا سراب ويتابع مبارك بن ناصر بن خليفة. هنا يراقب لنا سراب مع ثاني المراكز وثاني التحديات. ثالث المراكز يتقدم شايم مع ثالث المراكز بشعار الشنجل. يقدم لنا شايم محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل. وفي رابع المراكز شعار بن سفران مع رابع المراكز يتقدم مع رابع الأسماء. يقدم لنا الغزال عبد الله بن مبارك بن عبد الله بن مسفر آل جحيم
الجحيش. وخامس المراكز شعار بن قطامي يتدخل مع مبلش، ينطلق مدغم بن معيض بن مدغم بن زايد الأحبابي مع خامس المراكز. ها هي الأسماء مشاهدينا متابعينا الأعزاء، ونتيجتنا الثانية لل5 المراكز المتقدمة. وأرى أسماء وشعارات خلف دائرة النداء والإذاعة قادمة من أجل الفوز ومن أجل الانتصار، ولكن لنا عودة مع البداية ومع أول الأسماء. شعار العطية ينطلق على أول المراكز، ينطلق مع سياف محمد بن خالد العطية منتصف المسافة. مشاهدينا متابعينا الأعزاء في كل مكان 3 كيلومترات تنقضي ويتبقى لنا 3 كيلومترات أخيرة وخطيرة، وسياف على المقدمة على رأس حربة هذا الشوط. محمد بن خالد بن عبد الله العطية يتقدم مع سياف. ثاني المراكز شعار الشنجل يتقدم مع شايم مع ثاني المراكز. محمد بن ناصر بن محمد الشنجل مع ثاني المراكز وثاني الانطلاق. ثالث المراكز شعار بن قطامي مع ثالث الأسماء، ينطلق مع مبلش مدغم بن معيض بن مدغم بن زايد الأحبابي يتقدم مع ثالث المراكز. ورابع الأسماء مقادر على رابع التحديات بشعار عبد الرحمن بن محمد بن فهد بن سالم بن مشعاب على خامس على رابع المراكز. وخامس الأسماء يتقدم سراب سلطان بن مبارك بن ناصر بن محمد آل خليفة يتقدم مع خامس المراكز وخامس الانطلاق. وأرى هناك أسماء وشعارات، أرى شعارات خلف دائرة النداء والإذاعة، أرى شعار بن سفران وشعار القمرة وشعار العيدة وشعارات خطيرة وقادمة. ولكن أعود مع البداية مع المقدمة والصدارة. سياف على الصدارة محمد بن خالد بن عبد الله العطية. بدأنا بالانعطاف ما قبل الأخير. يا العطية ركز، هناك أسماء وشعارات قادمة. وسياف على البداية على رأس حربة هذا الشوط. محمد بن خالد بن عبد الله العطية يتقدم مع سياف. وثانيا شايم من أخطر الأسماء، شايم ينطلق بشعار محمد بن ناصر الشنجل مع ثاني المراكز وثاني الانطلاق. ثالثا مبلش بشعار مدغم بن معيض بن مدغم بن زايد الأحبابي مع ثالث المراكز. رابع الأسماء يتقدم مقادر من الجانب الآخر عبد الرحمن بن محمد بن فهد بن سالم بن مشعاب على رابع المراكز. خامس الأسماء شعار بن سفران يتدخل ويقدم لنا الغزال عبد الله بن مبارك بن عبد الله بن مسفر آل جحيش. ولكن البداية والصدارة سياف يقرد خارج السرب. العطية على المقدمة، سياف ينطلق. محمد بن خالد بن عبد الله العطية مع البداية مع أول الأسماء وأول الشعارات. الشنجل القادم مع ثاني الأسماء يقدم لنا شايم محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل مع ثاني المراكز. ثالث الأسماء مبلش مدغم بن معيض بن مدغم بن زايد الأحبابي. ورابع المراكز مقادر عبد الرحمن بن محمد بن فهد بن مشعاب. وخامس الأسماء عنيد وأول نداء لعنيد ناصر بن جابر بن ناصر آل بريد المري. ولكن أعود مع أجواء الكيلو متر الأخير والكيلو الخطير. أعود مع سياف التويوتا لاند كروزر بيك أب عند خط النهاية. يا العطية الله يا سياف. وشايم قادم على ثاني المراكز. محمد بن ناصر الشنجل ينطلق مع ثاني المراكز مع شايم. وغير شايم وانطلق إلى البداية. شايم غير الشنجل إلى الصدارة إلى الفوز وإلى الانتصار. ثانيا سياف العطية وثالثا مبلش. ولكن البداية الفوز والانتصار. الله الله الله، الفوز والانتصار مع شايم ومحمد بن ناصر الشنجل. ومشكور يا قصن
المالكي. مشكور من يقدم لنا شايم. تهانينا والناموس لمحمد بن ناصر الشنجل على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. التويوتا لاند كروزر تذهب إلى شايم وإلى مالك شايم. محمد بن ناصر الشنجل تهانينا والناموس ولحظة وصول شايم إلى خط نهاية. تهانينا والناموس لمحمد بن ناصر الشنجل ثاني المراكز. سياف محمد بن خالد بن عبد الله عطية وثالث المراكز. الحنيش عبد الله بن سعيد بن تخيل بوصلعة وفي رابع المراكز. الشامخ بشعر محمد بن طالب بن محمد بن عقيل وفي خامس المراكز. مناور بشعر حمد بن خجيم بن علي العذبة. مشاهدينا متابعينا الأعزاء، هكذا هي التحديات والمنافسة على أرضية ميدان التحدي. تهانينا والناموس لمالك شايم. التوقيت الزمني 9 دقائق 19 ثانية وجزء واحد من الثانية. تهانينا والناموس لمالك شايم. محمد بن ناصر الشنجل على هذا الفوز وعلى هذا الانتصار. ثانيا آتا سياف. التوقيت الزمني 9 دقائق 22 ثانية وثلاثة أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لمحمد بن خالد بن عبد الله العطية. ثالثا الحنيش. التوقيت الزمني 9 دقائق 24 ثانية و7 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس العبد الله بن سعيد بوصلعة. فتهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وعلى بركة الله. أهلا بكم مشاهدينا الأعزاء من جديد مع انطلاقة أخرى من انطلاقاتنا في هذا المساء وتحديات مع سن الإذاعة. نتابع معكم أيها الإخوة الكرام هذه المنافسات الكبيرة والتحديات المميزة مع انطلاقة مهرجان بطولة كأس آسيا على أرضية ميدان الشحانية ميدان التحدي للسباقات الهجن العربية الأصيلة. شوط ينتهي وآخر تعلن انطلاقة بتحديات ولا أروع مع سن الإذاعة في هذا المساء وبانطلاقات مسافة 6 كيلومترات. شوطنا 11 يسير هنا مع هذه الاندفاعات الجميلة والجائزة تويوتا لاند كروزر بيك اب مقدمة من شركة حمد بن خالد القابضة الذي أيضا قدم لنا هذا العطاء الكبير لهذه الرياضة وهذه المنافسات الكبيرة على أرضية هذا الميدان بانطلاقة هذا المهرجان. يسير هذا الشوط يحمل لنا منافسات الإبكار بادئين مع الصدارة ومع مقدمة الشوط مع المركز الأول. لنتابع مسار القمة في هذه اللحظات. بدأت الرباعة مشاهدينا الأعزاء بالانطلاق مبكرا مع أول الأمتار مستفتحة الإذاعة منطلقة بالمركز الأول صالح بن حمد بن علي بن راشد بن مقارح من يقدم الرباعة في المركز الأول وفي الصدارة. نقل إلى المركز الثاني نتابع سيادة على ثاني المراكز تعود ملكيتها لصالح بن مسلم بن طالب بن عقيل من يتقدم مع سيادة على مستوى المركز الثاني. أما في المركز الثالث أتابع مع ثالث المراكز هناك التواجد من صوغة لحمد بن سريع بن سعيد الشهواني الهاجري بن سريع الشهواني الهاجري من يتقدم مع صوغة في انطلاقة ثالث المراكز. وفي المركز الرابع وصلت في هذه اللحظات عزة بدأت تتقدم في هذه اللحظة سعود بن ناصر بن كليفيخ العتيبي من يقدم لنا عزة في المركز الرابع. بينما على خامس المركز الخامس أتابع في هذه اللحظات تواجد شعار بن جليميد بدأ يسير مع عوايد على مستوى المركز الخامس. راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري من يقدم لنا عوايد على المركز الخامس. هذه نتيجتنا الأولى والمبدئية على مسار وتحديات هذا الشوط مع الخمس المراكز المذاعة التي نتابعها من خلال هذه الانطلاقة المميزة هنا على أرضية هذا الميدان وعبر الهواء بثا مباشر أيضا من قناة الريان الفضائية المتابعة هنا لهذه التحديات الجميلة. خلف دائرة الندى هناك اسماء قادمة شعارات تسير هنا مستهدف الفوز والانتصار والناموس الغالي في هذا المهرجان الجميل. عودة إلى المقدمة مع الرباعة اللي في مقدمة الشوط. الرباعة في المقدمة وفي الصدارة مع هذا الأداء الجميل بالشعار الشطرنج المتقدمة حتى هذه اللحظات والمندفعة في مسار المركز الأول. ولكن الخطر أتى مبكرا هنا بتقدم واندفاع
سيادة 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 سيادة. هنا من أيضا تعلن تواجدها في هذا المساء بشعار صالح بن مسلم بن طالب بن عقيل، من يقدم لنا سيادة على مستوى المركز الأول. بدأت تندفع في هذه اللحظات النقلة مع المركز الثاني، وتابع الانطلاق من عوايد لراشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري في هذه اللحظات. وفي المركز الثالث من وصلت مشاهدينا الاعزاء على ثالث المراكز بدأ التقدم من دوما. هجن السيلية بدأت تسير هناك مع دوما على المركز الثالث. ورابع المراكز وصل العتيبي مع عزة يقدم لنا تحدياته الجميلة سعود بن ناصر بن كليفيخ العتيبي. وخامس المراكز وتابع اسماء بدأت تتقدم في هذه اللحظات. وصول وتقدم جميل من صوغة لحمد بن سريع بن سعيد الشهواني الهاجري، وفي رصيدها سيارة في مهرجان الأمير الوالد ما شاء الله، في مهرجان السمو الأمير ما شاء الله على هذا التحدي الجميل مع هذه النوعيات الفاخرة، مع هذه النوعيات المميزة. أبطال ونجوم يحضرون في هذا المساء مع هذه الشعارات، مع هذه التحديات الكبيرة. هنا نتابع معكم مشاهدينا الأعزاء سن الإذاع، سن الإمتاع، وتحديات ال6 كيلومترات. يا سلام على الأداء الجميل اللي تابع من خلال انطلاقة عوايد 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 في مقدمة الشوط. عوايد من تقود هذه الأسماء تنطلق في مسار التحدي الأول، تندفع هنا في القمة وفي الصدارة مع مركز القيادة هنا الذي يعشقه كل الملاك وكل المضمرين. راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري من يقدم لنا شعاره وتحدياته، بينما النقلة مع اسعفة أول ندى الاسعفة في هذه اللحظات بدأت تتقدم بشعارها الجميل، تنطلق على المركز الثاني لسنيد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية من يقدم اسعفة على المركز الثاني. وفي ثالث المركز الثالث هناك التواجد من عزة على المركز الثالث لسعود بن ناصر بن كليفيخ العتيبي. ولكن وتابع اسم جديد بدأ يتقدم في هذه اللحظات، جود بدأت تنضم في هذه اللحظة، تعود ملكيتها لصالح بن حمد بن محمد بن نورة المري. بدأ يقدم لنا جود. وفي المركز الرابع وصلت وتقدمت في هذه اللحظات الشاهينية. بدأت هنا تندفع مشاهدينا متابعين الكرام على مستوى المركز الخامس، غطى رقمها علينا على ما يبدو أنها الشاهينية العايدة ملكيتها شعار الدهن هذا أو أبها اللي وصلت في هذه اللحظات. يا سلام يا سلام يا سلام على المنافسة الكبيرة. حمد بن سعيد بن علي الجربوع المري بدأ يسير مع أبها في هذه اللحظات. وصلت الأسماء، وصلت الشعارات، وصل الجميع وبدأت المنافسة. قلت الأمتار والإثارة بدأت هنا مع هذه الأمتار الذهبية الأخيرة من عمر هذا الشوط. بدأ الانطلاق الكبير والتحدي من جليميد لا زال مع عوايد في مقدمة الشوط وفي الأداء الجميل. منطلق بالمركز الأول مع الكيلو ونصف الكيلو. هذه عوايد راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري، ولكن اسعفة معها الرقم 1. وفي المركز الأول هي في هذه اللحظات سنيد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية. بلشة وصلت بلشة عبد الله بن علي بن سعيد آل السندوانة المري. أشعل المنافسة مع بلشة على المركز الثاني مع 1200 متر الأخيرة. المركز الثالث هناك بها حمد بن سعيد بن علي الجربوعي المري بن جليميد مع عوايد. على المركز الرابع وفي خامس المراكز جود صالح بن حمد بن محمد بن نورة. لكن الكيلومتر المثير، الكيلومتر الأخير الذي يحمل الانطلاق الكبير نحو خط النهاية. بلشة هبلشت الجميع، بلشة انطلقت بالمركز الأول، بلشة مع الناموس والانتصار. يا سلام على الأداء المتميز عبد الله بن علي بن سعيد آل السندوانة. ولكن اسعف يا بن الدهن. الله يا سلام، شعار الدعية بدأ يسير هنا بتحدياته الجميلة. سنيد بن علي بن سالم الدعية، ولكن أبها حمد بن سعيد بن علي الجربوعي المري بدأ يسير مع أبها مع التحديات الأخيرة. شوف هذا الاندفاع الكبير مع اللحظات الأخيرة. يا سلام على الأداء المتميز على هذا الشعار الذي بدأ يتقدم هنا بتحدياته مع أبها في المركز الأول وفي الصدارة.
الصدارة، اسعفت تحاول المحاولات الأخيرة سنيد بن علي بن سالم بن سنيد الداعية، ولكن أبها مع الناموس، أبها مع الانتصار. يلا يا بن الدهن، متابعينك ومشجعينك الذين يتابعونك على أرضية الميدان وعبر قناة الريان، هذه أبها مشاهدينا الأعزاء. انطلقت انطلاقة الفوز، انطلاقة النصر مع الأمتار الذهبية، مع السيارة، مع الانتصار. أبها مع الناموس، أبها مع الانتصار، مع السلامات. سلام أبها، سلام. تهانينا لأبناء المملكة العربية السعودية على فوز أبها بالمركز الأول. تهانينا لحمد بن سعيد بن علي الجربوعي المري على فوز أبها في هذا الشوط. بينما المركز الثاني من وصل تسعف السنيد بن علي بن سالم بن سنيد الداعية. وفي المركز الثالث، المركز الثالث من وصلت شواهين من هجن التحدي. وفي المركز الرابع، المركز الرابع كان الوصول من الدوحة لإبراهيم بن سعيد بن عبد الله الكعبي. وخامس المراكز، المركز الخامس وصلت صوغة لحمد بن سريع بن سعيد الشهواني. تابعنا هذا الشوط، ولكن أبها حظت على الناموس والانتصار مع اللحظات الأخيرة. ناخذ توقيتها زمني، لحظة الوصول إلى خط النهاية قاطع 6 كيلومتر في 9 دقائق 15 ثانية، 9 من الأجزاء من الثواني. تهانينا لحمد بن سعيد بن علي الجربوعي المري، والتهنئة لأبناء المملكة العربية السعودية على هذا الفوز هنا على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية. المركز الثاني من وصلت إسعافة، توقيتها زمني 9 دقائق 16 ثانية، 6 من الأجزاء من الثاني. تهانينا لسنيد بن علي بن سالم بن سنيد الداعية على فوز إسعافة بالمركز الثاني. وفي ثالث المراكز كان الوصول مشاهدينا الأعزاء من هجن التحدي بتوقيت 9 دقائق 22 ثانية، 6 من الأجزاء من الثواني. تهانينا لهجن التحدي على فوز شواهين بالمركز الثالث. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا متابعينا الكرام، أسعد الله مساكم وجميع أوقاتكم بكل خير ومحبة وسلام. ينطلق شوطنا الثاني عشر المخصص للإذاعة القعدان، يسير بحفظ من الله تعالى ورعايته. وجائزة هذا الشوط عبارة عن سيارة تويوتا لاند كلوزر بيك اب، أيضا قدمت من سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني. شكرا على هذا الدعم لرياضة سباقات الهجن العربية الأصيلة. ينطلق هذا الشوط الذي يحمل لنا في طياته القعدان الإذاعة، ويحمل لنا هذه الشعارات المتميزة والحاضرة في مسار وتحديات هذا الشوط. مباشرة مع البداية مع المركز الأول، أول الأسماء الحاضرة والمنطلقة مع البداية من يأتينا مدلل محمد بن حسين بن محمد الجرحب، من يقدم لنا مدلل مع الصدارة مع المركز الأول. بينما المركز الثاني وتابع الوصول مع ثاني التحديات في هذا المسار، من يتقدم هناك مشاهدينا متابعينا الكرام بشعاره المتميز شاهين علي بن راشد بن عبيد المريزيق المري، من يقدم لنا أيضا انطلاقة شعاره وانطلاقة شاهين. بينما المركز الثالث وتابع ناصي محمد بن غانم بن عبد الهادي بن علي الشهواني مع المركز الثالث. المركز الرابع، المركز الرابع وتابع الدخول والوصول في هذه اللحظات من شعار هجن التحدي، من يقدم لنا أيضا الطيب. هنا هجن التحدي تقدم لنا الطيب في هذا المسار. بينما المركز الخامس وتابع الوصول والدخول من شعار أيضا بن جليميد، يقدم لنا وضاح راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري مع المركز الخامس. هكذا هي التحديات، هكذا هي الخمسة الأسماء الأولى المتقدمة مشاهدينا متابعينا الكرام. لكن نعود مع البداية، نعود مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط مع شاهين علي بن راشد بن عبيد المريزيق المري، من يقدم لنا أيضا شعاره ويقدم لنا انطلاقة. هناك أيضا شاهين مع البداية. بينما المركز الثاني وتابع التقدم والوصول من مدلل محمد بن حسين بن محمد الجرحب. بينما المركز الثالث وتابع شعار الشهواني، من يقدم لنا أيضا يقدم لنا ناصي محمد بن غانم بن عبد الهادي بن علي الشهواني. والمركز الرابع وتابع شعار
الهاجري من يقدم لنا تحديات المتميزة وانطلاقتنا وضاح راشد بن ثلاب بن جليميد الهاجري، بينما المركز الخامس وتابع التقدم والوصول من شعار هجن التحدي تقدم لنا الطيب في هذا المسار الرائع ومسار المركز الخامس. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى ونداؤنا الثاني مشاهدينا متابعين الكرام للخمسة الأسماء الأولى. هكذا مشاهدينا الكرام، وأيضا هنا تنويه بأن أيضا تتويج الفائزين بعد نهاية شوط الختام في هذا المساء، أيضا الفائزين في الأشواط الفترة الصباحية والفترة المسائية. إذا مشاهدينا الكرام نعود إلى مجريات شوطنا ونعود مع البداية، نعود مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط شاهين مع البداية، علي بن راشد بن عبيد المريزيق المري من يقدم لنا انطلاقة شعاره ويقدم لنا انطلاقة هناك شاهين مع المركز الأول مع الصدارة، بينما المركز الثاني شعار الشهواني ياتي ويقدم لنا انطلاقة شعاره مع ناصي محمد بن غانم بن عبد الهادي بن علي الشهواني. المركز الثالث وتابع الوصول والدخول في هذه اللحظات من قبل اللي واصل مدلل ماجد بن مذكر بن مسفر القرشي، يصل شعار القرشي ويقدم لنا تحدياته المميزة والجميلة. والمركز الرابع وتابع مدلل بشعار بن جرحب من ميمنة الميدان. وخامس المراكز هنا تواجد شعار بن جليميد يقدم لنا وضاح مع المركز الخامس. هكذا هي الأسماء الأولى المتقدمة في هذا المسار الرائع والجميل، ولكن عودة مع البداية، عودة مع المركز الأول مع شعار بن مريزيق من يقدم لنا تحديات المتميزة ويقدم لنا هذا الأداء الرائع والجميل مع البداية مع المركز الأول. يا سلام، بينما المركز الثاني وتابع الوصول وتابع التقدم من قبل شعار القرشي من يقدم لنا هنا أيضا مدلل ماجد بن مذكر بن مسفر القرشي من يصل مع المركز الثاني. المركز الثالث وتابع الشهواني من يقدم لنا ايضا تحديات ومنافسات لناصي محمد بن غانم بن عبد الهادي بن علي الشهواني، ولكن وصل شعار الدعيه يصل مقدما لنا انطلاقه شعاره المتميز والجميل على مستوى المركز الثالث في هذا المسار. المركز الرابع بن جليميد وخامسا الشهواني، وايضا يصل هنا شعار بن مسفر، يصل هنا بن سفران يقدم لنا تحدياته المتميزه والجميله. لكن عودة مع البداية، عودة مع المركز الأول مع البداية. يا سلام، هناك مع شعار بن مريزيق من يقدم لنا تحدياته وأيضا يقدم لنا هذا الأداء المتميز والجميل. إذا البداية مع شاهين علي بن راشد بن عبيد المريزيق المري. المركز الثاني شعار الدعية يصل مقدما لنا أيضا هنا انطلاقة وحضور يقدم لنا الفايز حمد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية. والمركز الثالث شعار القرشي يصل في هذا المسار يقدم لنا مدلل ماجد بن مذكر بن مسفر القرشي، ولكن الحوسني واصل مع انطلاقة شعاره المتميز والجميل في هذا المسار الرائع والجميل مع متعب خالد بن عبد الله بن سالم الحوسني. ولكن تابع الاسماء، تابع الشعارات، بدأت بالظهور، بدأت بالدخول الى دائرة النداء والاذاعة. لكن نعود مع البداية مع المركز الاول مع الصدارة. يا سلام، هنا البداية مع شاهين علي بن راشد بن عبيد المريزيق المري، ولكن الدعية يتسلل في هذه اللحظات مع انطلاقة شعاره وانطلاقة ايضا هذا الاسم مع المركز الاول. يا سلام، الفايز من تسلل وانطلق نحو البداية في هذا المسار المتميز والجميل، بينما وتابع المركز الثاني من وصل مع المركز الثاني شعار الحوسني يصل هنا في هذه اللحظات مع متعب خالد بن عبد الله بن سالم الحوسني. ولكن هجن التحدي تصل مقدمه لنا سنيار هجن التحدي في هذا المسار الرائع والجميل، ولكن تابع ايضا الوصول ووصل في هذا المسار وتقدم هنا ايضا يصل شاهين عبد الهادي بن حميدي بن سالم ال فهيده، ولكن بن جبران يصل ايضا في هذا المسار مقدمه لنا صوغان حمد بن قبلان بن مانع
الصمصام يصل في هذا المسار، لكن الدعية مع البداية مع المركز الأول، أجواء الكيلومتر الأخير، الكيل الخطير، لكن الحوسني حاضر مع آمال وطموحات أبناء السلطنة أبناء الباطنة في هذا المسار. الدعية مع الصدارة، ولكن الحوسني يتسلل مع الأمتار الأخيرة، الأمتار المجنونة. الله الله الله، تابع هذا الأداء المتميز والجميل. متعب اللي أتعب أيضا هنا، أتعب المنافسين في هذا المسار. خالد بن عبد الله بن سالم الحوسني يعبر بالسلام إلى أبناء السلطنة، إلى أبناء محافظة الباطنة وولاية الخابور. الله يا الحوسني مع متعب، سلام متعب، سلام متعب، سلام. ومشكور يا حمد العمري، مشكور يا حمد على هذا الأداء المتميز اللي قدمه متعب مع البداية. سلام متعب، سلام الحوسني، سلام أهالي الخابورة على هذا الأداء هناك في محافظة شمال الباطنة. تهانينا والناموس، سلام متعب، سلام. مشكور يا حمد العمري على هذا الأداء المتميز والجميل اللي قدمه متعب. تهانينا والناموس. المركز الثاني وصل مشاهدينا الكرام مع ثاني التحديات دالوب حزام بن زيد بن محمد بن نديل. المركز الثالث كان الوصول والقدوم من الفايز حمد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية. المركز الرابع مشاهدينا الكرام كان الوصول والقدوم ايضا مع المركز الرابع الفايز سالم بن محمد بن سعد الرابط المري. والمركز الخامس كان الوصول والقدوم ايضا من شاهين عبد الهادي بن الحميدي بن سالم ال فهيده المري. هكذا مشاهدينا الكرام تابعنا هذا الشوط، ولكن كان حاضرا متعب مع الموعد ليهدي ابناء السلطنه ويهدي الحوسني هذا الفوز وهذا الانتصار. 9 دقائق 19 ثانيه، 9 اجزاء من الثانيه. تهانينا والناموس الى خالد بن عبد الله بن سالم الحوسني، والتهاني الى هلال بن عبد الله الحوسني ايضا الداعم لهذا الشعار. وشكرا يا حمد العمري على المتابعه المتميزه في هذا المسار. المركز الثاني كان الوصول مشاهدينا الكرام متابعينا الافاضل مع ثاني التحديات كان الوصول والقدوم ايضا من دالوبه. توقيت الزمن 9 دقائق 20 ثانيه، 3 اجزاء من الثانيه. تهانينا والناموس لمالك دالوب. مفاجأنا ايضا مع الامتار الاخيره حزام بن زيد بن محمد بن نديله. تهانينا والناموس يا بن نديله. المركز الثالث كان الوصول والقدوم مع ثالث التحديات مشاهدينا ومتابعينا الكرام الفايز وتوقيتها الزمن 9 دقائق 21 ثانيه جزءا يتيما من الثاني. تهانينا والناموس الى حمد بن علي بن سالم بن سنيد الدعية. وتهانينا مشاهدينا الكرام لجميع الفائزين. إذا مشاهدينا ومتابعينا الكرام على بركة الله تعلن انطلاقة شوطنا الثالث عشر، وهو شوط مخصص للإبكار الجذاع من مسافة 6 كيلومترات. وجائزة هذا الشوط سيارة تويوتا لاند كلوزر بيك اب مقدمة من شركة خالد بن حمد القابضة. نتابع مشاهدينا الأعزاء كل الشكر للداعمين والمساهمين في هذا السباق، سباق مهرجان بطولة كأس آسيا للهجنة العربية الأصيلة. نتابع أول المراكز وأول التحديات المندفع في هذه اللحظات. على أول المراكز نتابع الشحانية لحمد بن كردي بن طالب منخس المري، يحتل المركز الأول مع الشحانية. بينما المركز الثاني نجد في هذه اللحظات التقدم والتواجد مع المركز الثاني في هذه اللحظات. وفي هذا التقدم نتابع لتحمل رقم 2 هذه سحابة لجار الله بن سالم بن مسعود بشريدة العذبة المري، يتواجد مشاهدينا الأعزاء مع المركز الثاني. وثالث المراكز نتابع القادمة وهو المنطلقة الشهانية لحمد بن سعيد بن سالم، يحتل المركز الثالث. ورابع التحديات نجد في هذا التقدم والتواجد من قبل قنيف لعبد الهادي بن علي بن محمد بن جابر بن هنا المري المتواجد في هذه اللحظات مع المركز الثالث. ورابع التحديات نجد في هذا التقدم ووجود ايضا الشعله مسلب محمد بن طالب بن عقيل عن نابت المري، يتواجد في هذه اللحظات على مستوى المركز الرابع.
وخامس المراكز المتحدة لصالح بن حمد بن راشد آل بريص المري. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام مع النداء الأول للمراكز الخمسة الأولى، ونذهب مباشرة إلى شعار حمد بن كردي بن طالب المنخس المري مع الشحانية المنطلقة في بداية هذا الشوط. ولكن المركز الثاني شعار بشريدة يأتي مع سحابة لجر الله بن سالم بن مسعود بشريدة. هنا المري القادم في هذه اللحظات في ثاني المراكز. وثالث التحديات قنيف عبد الهادي بن علي بن محمد بن جابر المري يتواجد شعاره وينطلق في المركز الثالث. المركز الرابع نتابع شعار برنس المضمرين يتواجد مع الشعلة مسلب بن محمد بن طالب بن عقيل النابت المري يحتل المركز الرابع. وخامس المراكز ربشة لحمد بن سالم بن مبخوت بن حنيتم المري. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام، هذه النتيجة للمراكز الخمسة الأولى. وهناك أسماء لن يحن موعد تواجدها في عالم الإذاعة. نترقب دخول جديد على المراكز المتقدمة. نعود إلى البداية، نعود إلى الصدارة مع انتصاف المسافة 3 كيلومترات ينقضي من عمر هذا الشوط، ويتبقى 3 كيلومترات أخيرة عن الفوز والناموس والسيارة اللاند كلوزر بيكاب المقدمة من شركة خالد بن حمد القابضة. نتابع مشاهدينا الكرام ونعود إلى الشوط إلى ربشة. هذه ربشة أربشت الجميع بانطلاقاتها وبتسللها هنا الصحيح لحمد بن سالم بن مبخوت بن حنيتم المري. ولكن نتابع الشعارات القادمة ووصول مميز من قبل سرابة مبارك بن صالح بن ناصر الهاجري يتقدم في هذه اللحظات مع ثاني المراكز. وثالث التحديات الشحانية لحمد بن كردي بن طالب المنخس المري. بينما المركز الرابع ورابع التحديات هذه الشعلة لمسلب محمد بن طالب بن عقيل النابت المري. وخامس المراكز نتابع السحابة لجر الله بن سالم بن مسعود بشريدة يأتي مع خامس المراكز. هذه النتيجة مشاهدينا الكرام مع المراكز الخمسة الأولى. ونذهب مباشرة إلى شعار هنا حمد بن كردي بن طالب المنخس المري يتواجد مع الشحانية على أرضية ميدان الشحانية في هذه التحديات المميزة. الله يا هذه الأسماء، أتابع شعارات وأسماء قوية قادمة بكل قوة، قادمة بإنجازاتها في هذا الموسم. ونعود مباشرة إلى البداية، نعود مع ربشة. حمد بن سالم بن مبخوت بن حنيتم المري يتواجد على البداية. بينما المركز الثاني أتابع التسلل من قبل الشحانية حمد بن كردي بن طالب المنخس المري يتسلل ويعود إلى المركز الأول. بينما ثالث المراكز الله هي القادمة وصلت في هذه اللحظات، وصلت مشاهدينا الكرام. نتابع شعار برنس المضمرين يتواجد في هذا التحدي ليعلن التواجد من خلال انطلاقة شعاره مع الشعلة مسلب محمد بن طالب بن عقيل النابت المري. وشعار كذلك قادم، شعار جديد بدأ ينضم إلى المراكز الخمس الأولى من حاف حسين بن عبد الهادي بن طالب بن هليل الغفران المري. وهنا أيضا القادمة نتابع وصول مميز من قبل الذيبة صالح بن محمد بن علي السندوانة المري يصل لأول إذاعة بهذا الشوط مع الذيبة. هذه الذيبة مشاهدينا الكرام ديروا بالكم من الذيبة، من الأسماء الخطيرة. ولكن شعار بن سالمين مع ضغط سالم بن حمد بن جر الله بن سالمين. ومن الجانب الآخر فرحة سالم بن علي بن تخيل المري. هذه المراكز الخمسة الأولى. نذهب مباشرة إلى البداية. الله يا المقدمة، الله يا البداية مشاهدينا الكرام. البداية مع الشحانية حمد بن كردي بن طالب منخس المري. ومن الجانب الآخر من حاف حسين بن عبد الهادي بن طالب بن هليل الغفران المري. وكذلك ذيبة السندوانة قادمة بكل قوة صالح بن محمد بن علي السندوانة. وشعار بن سالمين كذلك ينضم مع ضغط سالم بن حمد بن جار الله بن سالمين المري. وخامس المراكز خامس التحديات قنيف عبد الهادي بن علي بن محمد بن جابر
بن حذقين المري يتواجد مشاهدينا الأعزاء مع قنيف على خامس المراكز، ولكن نعود إلى البداية، نعود إلى المقدمة. الله يا الشحانية مشاهدينا الأعزاء تتصدر وتنطلق بهذا الأداء المميز. الله يا الأسماء القادمة، اسم جديد قادم بكل قوة مع الشرود، صالح بن مبارك بن راشد الجربوع المري، شعار بالعرج قادم من المملكة العربية السعودية، ولكن الشحانية مع البداية. الشحانية على المقدمة لحمد بن كردي بن طالب منخس المري، ولكن ضغط مع بن سالمين، ضغط سالم بن حمد بن جار الله بن سالمين. المري غير مباشرة وخطف المركز الأول في الأمتار الأخيرة. هذه مشاهدينا الأعزاء ضغط لسالم بن حمد بن جار الله بن سالمين بمتابعة علي المالكي. من يتابع هذا الشعار صاحبة سيارة في ختام سباق أمير البلاد المفدى، تنطلق ضغط مشاهدين الأعزاء وتحقق الإنجاز. تهانينا والناموس لسالم بن حمد بن جار الله بن سالمين المري على فوز ضغط بالمركز الأول، ومشكور يا علي المالكي على هذا التضمير وهذا التألق مع ضغط. تهانينا وألف مبروك. المركز الثاني جاءت فيه الشحانية لحمد بن كردي بن طالب منخس المري. المركز الثالث جاءت في مشاهدينا الكرام ومتابعينا الافاضل العسير لراشد بن علي بن محمد المري، بينما المركز الرابع الشرود لصالح بن مبارك بن راشد الجربوع المري. وخامس المراكز جاءت في مشاهدينا الكرام سحابة لجار الله بن سالم بن مسعود بشريدة المري. إذا مشاهدينا الأعزاء نعود إلى التوقيت الزمني ونتابع لحظة وصول ضغط إلى خط النهائي بتوقيت وقدره 9 دقائق 15 ثانية و3 أجزاء من الثاني. تهانينا وناموس لسالم بن حمد بن جار الله بن سالم المري، والتهنئة للمضمر علي المالكي على هذا التألق. بينما المركز الثاني الشحانية للسيد حمد بن كردي بن طالب منخس المري، التوقيت الزمني 9 دقائق 17 ثانية وجزء واحد من الثاني. تهانينا والناموس. المركز الثالث جاءت فيه المركز الثالث تحمل رقم 27 عسيرة لراشد بن علي بن محمد المري، والتوقيت الزمني 9 دقائق 17 ثانية و4 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم. التواصل مستمر مشاهدينا متابعينا الكرام، وانطلاقاتنا مستمرة من أرضية ميدان التحدي. شوطنا الرابع عشر ينطلق، يحمل لنا في طياته الإذاعة الإبكار. نسير مع هذه الأسماء والشعارات المتميزة، ونذكر بجائزة هذا الشوط تويوتا لاند كلوزر بيك اب مقدمة من سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني. شكرا على هذا الدعم لرياضة سباقات الهجن العربية الأصيلة. إذا مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل ينطلق هذا الشوط، يحمل لنا أيضا الإبكار الإذاع وال6 كيلومترات هي المسافة الحاضرة والمقررة من اللجنة المنظمة لسباقات الهجن العربية الأصيلة. نسير مباشرة مع البداية مع المركز الأول، أول الأسماء الحاضرة والمنطلقة مع صدارة هذا الشوط. هناك من تأتينا مع البداية مع المركز الأول في هذا الانطلاق الماقدة جار الله بن صالح بن جار الله بن عقيل. من يقدم لنا الماقدة مع البداية شعار البرنس، يقدم لنا تحديات المتميزة ويقدم لنا الماقدة مع المركز الأول. بينما المركز الثاني وتابع التقدم والوصول بهذا المسار المتميز. هنا همس ناصر بن عبد الهادي بن طالب بن هليل الغفراني مع المركز الثاني. المركز الثالث وتابع التقدم والوصول من الضبية لحباب بن ناصر بن راشد بن حباب المظفري من يصل مع المركز الثالث. المركز الرابع وتابع التقدم والوصول من مزنة لهجن السيلية. والمركز الخامس وتابع التقدم والوصول في هذه اللحظات مشاهدينا الكرام من قبل الجزيرة عبد المحسن بن الحميدي بن سالم آل فهيدة المري من يقدم لنا انطلاقة الجزيرة مع المركز الخامس. لكن ينخطف في هذه اللحظات من قبل اللي أيضا ميمنة الميدان تسللت في هذه اللحظات غاية نايف بن هزاع بن محمد آل نايفة الهاجري. هكذا هي التحديات
مشاهدينا الكرام الخمسة الأسماء الأولى المتقدمة بمسار وتحديات هذا الشوط، وأيضا السيارة اللاند كلوزر البيك اب المقدمة من سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد الثاني هنا في هذا الانطلاق، والمسار المتميز والجميل. نعود مع المركز الأول، نعود مع البداية مع الماجدة مع الصدارة، جار الله بن صالح بن جار الله بن عقيل من يقدم لنا شعاره المتميز ويقدم لنا الماجدة مع المركز الأول وصدارة هذا الشوط، بينما المركز الثاني وتابع المركز الثاني مشاهدينا الكرام متابعين الأفاضل هناك الضبية لحباب بن ناصر بن راشد بن حباب المظفري من يقدم لنا أيضا الضبية في هذا المسار المتميز والجميل. المركز الثالث وتابع المركز الثالث الوصول والقدوم في هذه اللحظات من شعر بن هليل يقدم لنا همس ناصر بن عبد الهادي بن طالب بن هليل الغفراني المري، بينما المركز الرابع وتابع الدخول والوصول في هذه اللحظات من الشحانية محمد بن راشد بن محمد بن كخان آل نابت من تصل مع المركز الثالث في هذه اللحظات وخامس المراكز، وتابع التقدم من مزنة لهجن السيلية مع المركز الخامس في هذا المسار الرائع والجميل. هكذا هي الأسماء الخمسة الأولى المتقدمة في مسار وتحديات هذا الشوط، لكن عودة مع الصدارة، نعود مع المركز الأول مع شعار البرنس من يقدم لنا الماجدة مع الصدارة، من تبحث عن المجد في هذا المسار وتبحث عن أيضا الانتصار والفوز في هذا المسار المميز والرائع. بينما المركز الثاني وتابع هنا شعار بن هليل يقدم لنا همس ناصر بن عبد الهادي بن طالب بن هليل الغفراني المري مع ثاني التحديات. والمركز الثالث وتابع اسم جديد ينضم في هذه اللحظات من وصلت هنا قطنة صالح بن محمد بن صالح بن محمد الزقيبة يصل مقدما لنا شعاره مع المركز الثالث. المركز الرابع شعار بن كخان يقدم لنا تحدياته المتميزة مع الشحانية محمد بن راشد محمد بن كخان آل نابت المري. والمركز الخامس شعار هجن السيلية من تصل في هذا المسار المتميز والجميل، ولكن وتابع الوصول والدخول من شوق زايد بن محمد بن خميس بن عويضة المريخي من يصل مقدما لنا شعاره المتميز والجميل. لكن عودة مع البداية، نعود مع المركز الأول مع الصدارة، هناك من غيرت في هذه اللحظات وتقدمت في هذا المسار. يا سلام يا سلام، تابع التسلل من قبل الشحانية محمد بن راشد بن محمد بن كخان آل نابت المري من غير بدوره وانتقل نحو الصدارة نحو المركز الأول. بينما المركز الثاني قطنة صالح بن محمد بن صالح بن محمد الزقيبة. المركز الثالث شعار البرنس يقدم لنا الماجدة هنا مع المركز الثالث في هذا المسار المتميز جار الله بن صالح بن جار الله بن عقيل من يقدم لنا تحديات الماجدة. المركز الرابع وتابع شعار اهالي روضة راشد حاضرين في هذا المسار من يقدم لنا شوق زايد بن محمد بن خميس بن عويضة المريخي من يصل في هذا المسار المركز الخامس. وتابع هجن السيلية، ولكن ايضا دخول ووصول من قبل اللي واصل في هذا المسار الجزيرة ايضا بشعار باللفجح قادم مقدم لنا تحديات المتميزة. وانطلاقة هنا الجزيرة عبد المحسن بن الحميدي بن سالم ال فهيدة المري مع المركز الخامس. لكن نعود مع البداية، نعود مع المركز الأول مع صدارة هذا الشوط مع قطنة مع البداية من غيرت بدورها إلى الصدارة إلى المركز الأول بشعار صالح بن محمد بن صالح بن محمد الزقيب المري. ولكن بن كخان مع ثاني التحديات مع الشحانية محمد بن راشد بن محمد بن كخان آل نابت المري. ولكن البرنس يقدم هنا لنا الماجد أيضا مع ثالث التحديات جار الله بن صالح بن جار الله بن عقيل. لكن تابع الوصول والدخول في هذه اللحظات من وصلت في هذا المسار مشاهدينا الكرام شعار بن هليل يقدم لنا تحدياته المميزة والجميلة مع انطلاقة همس ناصر بن عبد الهادي بن طالب بن هليل المري. لكن نتابع الوصول من ميمنة الميدان، هناك الوصول والدخول في هذه اللحظات من بلشة مسفر بن مذكر بن مسفر القرشي يصل. لكن تابع ايضا الوصول والدخول، وصلت في هذا المسار تدخلت هنا تراحيب راشد بن مبارك بن راشد الشهواني من بدأ يصل ويقدم
لنا تراحيب في هذا المسار، لكن ارصد الوصول، ووصل شعار المغامر يقدم لنا تحديات مع الشايبة سعيد بن بطي بن محمد آل حسن المري، وأيضا وصول من ظن علي بن محمد بن راشد بن شابل المري، وأيضا دخول ووصول من اسطنبول مشعل بن حمد بن علي بن صالح بن حديد من يصل. لكن نعود مع البداية، نعود مع المركز الأول. الله يا سلام، قطنا قطنا قطنا، الزقيبة مع قطنا، الزقيبة مع قطنا، لكن بن حديد والمغامر قادم في هذا المسار، وبن شابل تابع هذا الأداء، تابع هذا أيضا العرض المميز والمساي الجميل. الله الله الله، بن حديد، بن حديد من يقدم لنا اسطنبول مشعل بن حمد بن صالح بن علي بن حديد المري، غير مع اسطنبول، غير مع اسطنبول. الله يا اسطنبول، غيرت في المسار، غيرت هذا الأداء المتميز، تبحث عن السيارة اللاند كلوزر البيك اب المقدمة من سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد آل ثاني. تابع اسطنبول وأداء اسطنبول، من تحقق السيارة تحقق الانتصار بشعار بن حديد مع انطلاقة أيضا اسطنبول. سلام اسطنبول، سلام سلام بن حديد، سلام على هذا الأداء المتميز والجميل اللي تقدم اسطنبول في هذا المسار. تهانينا والناموس إلى شعار بن حديد على هذا الفوز، ومشكور مشكور على هذا الأداء المتميز اللي تقدم اسطنبول. سلام يا اسطنبول، سلام. تهانينا والناموس إلى مشعل بن حمد بن صالح بن علي بن حديد المري على هذا الفوز. المركز الثاني، المركز الثاني مشاهدينا الكرام وصلت أمواج ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند. المركز الثالث كان الوصول القدوم من قطنا صالح بن محمد بن صالح الزقيبة. المركز الرابع كان الوصول والقدوم من مشاهدينا الكرام صعايب عبد الله بن زايد بن منصور آل سيف الخيارين. والمركز الخامس، المركز الخامس وصل الظن لعلي بن محمد بن راشد بن شابل المري. تابعنا مشاهدينا الكرام هذا الشوط، ولكن شعار بن حديد كان حاضرا مع اسطنبول. 9 دقائق 18 ثانية جزء يتيمة من الثانية. تهانينا والناموس لمشعل بن حمد بن صالح بن علي بن حديد المري على هذا الفوز وهذا الانتصار. بينما المركز الثاني وصلت مع ثاني التحديات أمواج وتوقيت الزمن 9 دقائق 21 ثانية و6 أجزاء من الثاني. تهانينا والناموس للأنيق ناصر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الله المسند. بينما المركز الثالث، المركز الثالث وصلت مشاهدينا الكرام قطنا وتوقيتها الزمن 9 دقائق 21 ثانية 7 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس إلى صالح بن محمد بن صالح بن محمد الزقيبة المري. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، متابعينا رياضة الآباء والأجداد من أرضية ميدان الشحانية، ميدان التحدي، ميدان القوة والإثارة، دائما مع انطلاقة هذه الأشواط وتحديات الفترة المسائية وانطلاقة هذه الشعارات، باحثين عن الناموس وعن كلمة الناموس الغالية، مع انتزاع كذلك سيارة هنالك مرصودة عند خط النهاية، مقدمة كذلك من سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد آل ثاني. له الشكر الجزيل على دعمه لهذه الرياضة، رياضة الآباء والأجداد. مشاهدينا الكرام، انطلاقة شوط جديد بأحداث جديدة، بانطلاقات متميزة مع تحديات هذه الشعارات. ننطلق مباشرة مع المركز الأول، نتابع المتواجدين هنالك والمنطلقين مع المراكز المتقدمة لنرى على مقدمة الشوط في هذه اللحظات هنالك التماس أو من تتواجد. تنطلق هنالك الحساسية متواجدة لحمد بن راشد بن ناصر آل جبر النعيمي، يقدم لنا حساسة متواجدة نعم على المركز الأول. أما ثاني الأسماء فالانطلاق والتحدي هنالك مع التماس لصالح بن محمد بن طالب بن عقيل آل نابت، متواجد بانطلاقته وتحدياته. راعي الدوحة متواجد بهذا الانطلاق الشيق والانطلاق المثير وانتزاع كذلك سيارة هذا الشوط. نعم، آمال جميع المضمرين والمتابعين والمالكين المتواجدين في هذا الانطلاق الكبير، وحلم لجميع المتابعين لهذه
لهذا الشوط وانطلاقة هؤلاء الملاك. نعم نقلتنا مشاهدينا الكرام إلى ثالث المراكز، من ينطلق من الجانب الأيمن في هذه اللحظات ومن يتواجد بهذا التحدي الكبير وبهذه الإثارة الحاضرة مع انطلاقة هذه الأسماء. من الجانب الأيمن في هذه اللحظات تتواجد هنالك مصيحة لراشد بن صقر بن شاهين المريخي الذي يقدم لنا مصيحة بتحدياتها وانطلاقتها. نقلتنا مشاهدينا الكرام إلى القادمة في هذه اللحظات على ثالث المراكز مع الشاهينية المبارك بن عبد الله بن مسفر بن سفران آل جحيش المتواجد بشعاره وانطلاقته على ثالث المراكز، يما رابعا فيصل في هذه اللحظات وينطلق. هنالك وصلت مثايل لعبد الله بن زايد بن منصور بن سيف الخيارين متواجد بشعاره وانطلاقته ومنافسته على رابع المراكز. وخامسا وصلت هنالك غنايم لسعود بن جابر بن سالم بن خجيم العذبة. مشاهدينا الكرام هي الخمسة المراكز الأولى ذعناها على مسامعكم بالوفاء والتمام. نعود مع المتواجدين والمنطلقين مع المراكز المتقدمة، فنرى على المركز الأول مباشرة هنالك مصيحة متواجدة على مقدمة الشوط بهذا التحدي الكبير بهذا الانطلاق مع راشد بن صقر بن شاهين المريخي الذي يقدم لنا هذا الانطلاق وهذا التحدي الكبير. ثاني المراكز بهذه اللحظات نرى على ثاني المراكز هنالك مثايل قادمة بكل قوة بتحدياتها وانطلاقتها لعبد الله بن زايد بن منصور بن سيف الخيارين المتواجد. نعم شعار صياد الرموز المتواجد والمنطلق بهذا التحدي الكبير وبهذه الإثارة الحاضرة دائما. نقلتنا مشاهدينا الكرام إلى المتواجد هنالك من الجانب الأيمن هنالك التحدي والإثارة مع من يتواجدون وينطلقون. فهنالك غنايم متواجدة بانطلاقة سعود بن جابر بن سالم بن خجيم العذبة المتواجد والمنطلق بشعاره وتحدياته. ولكن من انضمت إلى المعركة فهنالك التحدي والإثارة مع ظن في هذه اللحظات لخالد بن محمد بن علي بن سويري. ولا تخيبين الظنون، لا تخيبين الظنون يا ظن، هنالك الانطلاق والتحدي. ولكن شعار بن سالمين ينضم إلى المعركة بتحدياته ولانطلاقة من يتواجد هنالك بهذا التحدي. هنالك سلسبيل متواجدة منطلقة مع محمد بن حمد بن جار الله بن سالمين المري وعليها علامة الجودة. نعم متواجدة بزعفرانها بإنجازها. مشاهدين الكرام هاي الخمسة المراكز الأولى ذعناها على مسامعكم بالوفاء والتمام مع هذا الانطلاق الشيق. ولكن ظن يا ظن على المركز الأول في هذه اللحظات. هنالك تتقدم الجموع لانتزاع سيارة هذا الشوط. نعم المقدمة من سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد آل ثاني، له الشكر الجزيل على دعمه لهذه الرياضة، رياضة الآباء والأجداد. الله الله الله. نعود مشاهدينا الكرام مع مقدمة الشوط، فهنالك مصيحة مع صيحات الجماهير تنطلق في هذه اللحظات على المركز الأول على مقدمة الشوط لراشد بن صقر بن شاهين المريخي الذي يقدم لنا هذا الانطلاق مع مصيحة على المركز الأول، مصيحة مع مقدمة الشوط بهذا الاسم التراثي المتواجد والمنطلق هنالك بهذا الشوط على مقدمة الشوط. ولكن ظن على ثاني المراكز مع انطلاقة بن سويري المتواجد مع خالد بن محمد بن علي بن سويري المري. وهنالك بن سالمين وما منه سلامة بن سالمين متواجد بانطلاقته بتحدياته بإثارته الحاضرة. هنالك مع سلسبيل محمد بن حمد بن جار الله بن سالمين المتواجد والمنطلق على ثالث المراكز. أما رابع المراكز فهنالك الانطلاق مع من يتواجد. نعم نرى ونتابع في هذه اللحظات هنالك على رابع المراكز الانطلاق هنالك مع الواعية لصالح بن محمد بن علي سندوانه المري. وهنالك صياد الرموز قادم بانطلاقة مثايل القادم لعبد الله بن زايد بن منصور بن سيف الخيارين. نعود مشاهدينا الكرام بعد أن ننوه بأن التتويج نعم بعد نهاية شوط الختام في هذه الفترة المسائية. نعود مشاهدينا الكرام مع وقائع المقدمة
الكيلو الأخير، الكيلو الخطير. ركز يا الهاشمي، ركز على المركز الأول. ينطلق هنالك مصيحة، تنطلق لراشد بن صقر بن شاهين المريخي على المركز الأول. بن سالمين على ثاني المراكز، على ثاني التحديات بانطلاقة السلسبيل المنطلقة مع محمد بن حمد بن جار الله بن سالمين المري. وبالعرج قادم بكل قوة مع تحديات الذيبة. حسين بن مبارك بن راشد الجربوع المري قادم بكل قوة بتحديات الشعار وانطلاقته على ثالث المراكز. رابعا هنالك التحدي مع الفايزة عبد الله بن سعيد بن دخيل ابو صلحة، ولكن ال 500 متر الاخيرة الله الإثارة، القوة حاضرة مع هذا التحدي. ال 400 متر الأخيرة مصيحة لراشد بن صقر بن شاهين المريخي، وهنالك بن سالمي مع سلسبيل. وبالعرج هنالك بتحديات الذيبة، ولكن المركز الأول الله الانطلاق هنالك مع أهالي روضة راشد المنطلقين على المركز الأول بتحدياتهم بانطلاقة مصيحة على المقدمة لراشد بن صقر بن شاهين المريخي. شكرا وسلمة يمينك يا محمد الهاشمي على هذا الانطلاق وعلى هذه المواصيل اللي وصلت لها مصيحة وانتزاعها لسيارة هذا الشوط. تهانينا والف مبروك كذلك لمحمد بن خميس المريخي، تهانينا والف مبروك لجميع من يهم هذا الشعار. هنالك راشد بن صقر بن شاهين المريخي مع مصيحة وانتزاعها لسيارة هذا الشوط. ثاني المراكز كان الوصول مع سلسبيل لمحمد بن حمد بن جار الله بن سالمين المري. أما ثالث المراكز فكان الوصول هناك مع الذيبة لحمد بن مبارك بن راشد الجربوعي المري. أما رابع المراكز رغد لطلال بن سعيد بن مبارك بن نوره المري. أما خامس المراكز فكان الوصول هنالك مع الفائز لعبد الله بن سعيد بن دخيل أبو صلعة المري. مشاهدين الكرام، التوقيت الزمني لحظة الوصول هنالك 9 دقائق 16 ثانية بدون أجزاء من الثانية. تهانينا وألف مبروك لمالك مصيحة راشد بن صقر بن شاهين المريخي. مثلا المراكز وكان الوصول في 9 دقائق 17 ثانية و5 أجزاء من الثانية. تهانينا والف مبروك لمحمد بن حمد بن جار الله بن سالمين المري على حصول سلسبيل على المركز الثاني. أما ثالثا فكان التوقيت الزمني في 9 دقائق 17 ثانية و7 أجزاء من الثانية. تهانينا والف مبروك لمالك الذيبة حسين بن مبارك بن راشد الجربوعي المري. هكذا مشاهدينا الكرام وقاعي شوطنا الخامس عشر تنتهي، وتهانينا ألف مبروك لجميع الفائزين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان، انطلق على بركة الله وتوفيقه شوط الختام، شوطنا السادس عشر من مجموع أشواطنا في هذا المساء، في أمسية تجمعنا هنا على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية للسباقات الهجن في انطلاقة مهرجان بطولة كأس آسيا. يسير شوط الختام يحمل لنا تحديات جديدة مع اندفاعة سن الإذاعة. جائزة هذا الشوط تويوتا لاند كروزر بيك اب مقدمة من سعادة الشيخ عبد العزيز بن حمد بن خالد. الأسماء واندفعت هذه الشعارات، الجميع حضر هنا ليسجل هذه البصمة الذهبية المميزة بانطلاقة وتحديات هذه الأمسية الجميلة. نذهب مباشرة إلى مقدمة الشوط، نذهب مباشرة إلى المركز الأول حيث تواجد شنذارة في مقدمة الشوط. شنذارة في المركز الأول، سعيد بن جابر بن حمد بن جابر بن مسعود من يقدم لنا شنذارة في مقدمة هذا الشوط، بينما النقلة على مستوى المركز الثاني أو تابع التواجد من هدف في هذه اللحظات حمد بن راشد بن ناصر الجبر النعيمي. هذا شعار الحاصل يتقدم مع هدف في هذه اللحظات بهذا الاندفاع المتميز والجميل. نقلة مباشرة إلى ثالث المراكز، وفي المركز الثالث يأتي الوصول من سمحة في هذه اللحظات حمد بن خجين بن عايض بن فرج العذبي من يقدم لنا سمحة على المركز
الثالث، بينما في رابع المركز الرابع جمايل تتواجد في هذا الشوط بشعار محمد بن مذكر بن مسفر القرشي من يتواجد مع جمايل على المركز الرابع. نقلتنا مباشرة إلى خامس المراكز لنتابع التواجد والاندفاع من ود في هذه اللحظات. وصلت واخذت المركز الخامس بشعار سعيد بن بطي بن محمد آل حسن المري. هذه نتيجتنا مع الخمس المراكز المتقدمة اللي انفردنا عن بقية الأسماء في هذا الأداء الجميل وفي هذا الاندفاع المتميز على ميدان التحدي، ميدان الشحانية. إذا مشاهدينا الأعزاء، خلف دائرة الندى نتابع أسماء وشعارات مشاركة في هذه الأمسية التي أيضا تحظى بها الإثارة والتحدي الكبير على أرضية هذا الميدان. عودة إلى شنذارة في مقدمة الشوط مع هذا الأداء المتميز والرائع. شنذارة بشعار سعيد بن جابر بن حمد بن مسعود من يقدم لنا شنذارة في المركز الأول وفي الصدارة، بينما تأتي الملاحقة مشاهدينا الأعزاء من قبل أيضا هدف تبغي تصيد الهدف في هذا الشوط وفي هذا الاندفاع حمد بن راشد بن ناصر الجبر النعيمي. ولكن يأتي الاندفاع والتحدي الواضح من سمحة في هذه اللحظات. بدأت تتقدم بشعار حمد بن خجيم بن عايض بن فرج العذبي من يقدم لنا سمحة على المركز الثاني. بدأت تغير من موقعها وتنطلق في هذه اللحظات، بينما في المركز رابع المراكز ود بدأت تسير هنا مستعجلة نحو الناموس والانتصار. سعيد بن بطي بن محمد الحسن المري من يقدم لنا ود على المركز الرابع. وخامس المراكز وصل شعار بن سفران مع جبارة بدأ يتقدم في هذه اللحظات. علي بن سيف بن عبد الله آل سفران المري من يسير بتحدياته الجميلة، ويتابعها عبد الله بن مسفر بن سفران. ركز يا بن سفران، جماهير هذا الشعار ومتابعينا يتابعونك على أرضية الميدان وعبر قناة الريان الفضائية. ما شاء الله، شوط يحمل من الأسماء الرنانة، يحمل من الشعارات العملاقة، ويحمل أيضا من فطاحلة المضمرين وكبار الملاك. يا هي إثارة هنا على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية في انطلاقة مهرجان بطولة كأس آسيا. ما شاء الله على هذه الأعداد المشاركة الحاضرة من دول مجلس التعاون الخليجي التي تحرص كل الحرص للمشاركة على أرضية ميدان الشحانية. عودة إلى المنافسات مع خط البداية ومركز الصدارة لنتابع أمور المقدمة مشاهدينا الكرام مع التحدي الواضح. هناك من ود في مقدمة هذا الشوط سعيد بن بطي بن محمد الحسنة المري، ولكن بالسفران جبارة هناك انتزعت المركز الأول في هذه اللحظات. علي بن سيف بن عبد الله السفران المري من يقدم لنا جبارة على المركز الأول، ولكن شعار البرنس بدأ هنا يتحرك في هذه اللحظات، بدأ يتقدم مشاهدينا الأعزاء بتقدم ممتاز وتحدي جميل نتابع من خلال هذه اللحظات متابعين الكرام مع مقدمة الشوط. هذه التزام محمد بن طالب بن محمد بن عقيل من يقدم لنا تحدياته مع التزام. وفي المركز الرابع من وصلت في هذه اللحظات بدأ تقدم مشاهدينا الكرام الواصلة في هذه اللحظات مع عزة محمد بن حمد بن سعيد الحول المري. وخامس المراكز الشاهينية قادمة في هذه اللحظات ناصر بن راشد بن محمد الزبداني المري. هذه نتيجتنا مع التحدي مع الإثارة والانطلاق للخمسة المراكز المتقدمة. ولكن نتابع الأسماء القادمة خلف دائرة الندى، نتابع منافسات حاضرة هنا من كل الشعارات المشاركة. عودة إلى مقدمة الشوط مع المركز الأول والصدارة، ود في الصدارة، ود في مقدمة الشوط. هنا منطلقة بالمركز الأول بهذه النجومية الرائعة مع الكيلو ونصف الكيلو. نتابع ود سعيد بن بطي بن محمد الحسن المري على مقدمة الشوط، لكن شعار البرنس بدأ يسير بالتزام على المركز الثاني.
محمد بن طالب بن محمد بن عقيل من يتقدم مع التزام. وفي المركز الثالث تحركت معزة محمد بن حمد بن سعيد الحول المري. وفي المركز الرابع أسرعت الشاهينية لناصر بن راشد بن محمد الزبداني المري، ولكن بالسفران وصل بتحدياته مع جبار في هذه اللحظة علي بن سيف بن عبد الله آل سفران المري. هذه نتيجتنا للمراكز الخمسة المنطلقة في هذا التحدي الجميل. خماسية ذهبية مع الكيلو متر النهائي، الكيلو متر المثير وتحدياته الرائعة في مقدمة الشوط على البداية والصدارة. نتابع الانطلاق من الشاهينية اللي بدأت تتحرك هنا، أو هذه معزة في مقدمة الشوط، معزة مع الاندفاع، معزة مع الانطلاق، معزة مع الأمتار الذهبية. بدأت هنا مشاهدينا الأعزاء بالاستعراض هناك، متقدمة في هذا الأداء الجميل، منطلقة بالمركز الأول نحو الناموس والانتصار، نحو التاريخ. معزة محمد بن حمد بن سعيد الحول المري يخطف الصدارة، يتقدم هنا في هذا التحدي المتميز مع السيارة مع الزعفران. معزة مع الانتصار، المحاولات من الشاهينية ناصر بن راشد بن محمد الزبدان المري، ولكن معزة أعلنت المغادرة نحو خط النهاية. معزة مع الناموس مع الانتصار. سلام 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 معزة، سلام معزة عبر الهواء مباشرة. هنا نتابعها في هذا المساء الجميل، مؤكد الحضور في هذا التحدي محمد بن حمد بن سعيد الحول المري. تهانينا والناموس، أسعد الله مساك على هذا الفوز، على هذا الانتصار. لحظة الوصول إلى خط النهاية، معلن الفوز، معلن التحدي. تهانينا والناموس. بينما المركز الثاني وصلت الشاهينية لناصر بن راشد بن محمد الزبداني المري. وفي المركز الثالث من وصلت ود لسعيد بن بطي بن محمد الحسن المري. وفي المركز الرابع وصلت التزام محمد بن طالب بن محمد بن عقيل. وخامس المركز الخامس من وصلت زاهية لفهد بن سعد بن علي بن سويري المري. هذه نتيجتنا، ولكن معزة من حظت على ناموس هذا الشوط. ناخذ توقيتها الزمني مع ملخص الإعادة، قطع 6 كيلومتر في فترة زمنية مقدارها، إذا ننتظر لحظة الوصول 9 دقائق 19 ثانية 7 أجزاء من الثواني. تهانينا والناموس لمحمد بن حمد بن سعيد الحول المري على فوز معزة بالمركز الأول. بينما في ثاني المراكز وصلت الشاهينية، توقيت الشاهينية 9 دقائق 21 ثانية 8 من الأجزاء من الثواني. تهانينا لناصر بن راشد بن محمد الزبداني المري على فوز الشاهينية بالمركز الثاني. وفي المركز الثالث وصلت ود، توقيتها الزمني 9 دقائق 26 ثانية 6 من الأجزاء من الثواني. تهانينا والناموس لسعيد بن بطي بن محمد الحسنة المري. هكذا شوط الختام انقضى بتحديات جميلة، بينما الكلمة تعود إلى الزميل والأستاذ محمد بن بريك المري. شكرا للزميل سلطان السعيدي. متواصلين مشاهدينا الأعزاء والحفل الكريم مع ثاني أيام هذا المهرجان، ومهرجان بطولة كأس آسيا لسباقات الهجن العربية الأصيلة. نصل في هذه اللحظات إلى لحظات التتويج والفائزين بكؤوس اللقاية في الفترة الصباحية وفترة الجداع في الفترة المسائية. تهانينا وألف مبروك لكل الفائزين. نبدأ مع شوط كأس اللقاية البكار، ومن اختطفت الكاس شخصية لعلي بن صالح بن حمد بن جرحب المري. وهذا هو علي بن صالح بن جرحب، وصالح بن جرحب الآن يتسلم كأس شخصية. تهانينا والناموس لآل جرحب كافة على هذا الفوز المستحق وعلى انتزاع شخصية لكأس اللقاية البكار. تهانينا وألف مبروك والناموس. أيضا حمد بن صالح الجرحب، تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق، وعلي بن صالح بن حمد الجرحب. أما كأس القعدان فذهب مع ضروري المملوك لحمد بن راشد بن حمد آل بحيح. تهانينا والناموس، ألف مبروك لمالك ضروري من اختطف كأس لقاية القعدان. تهاني والناموس لمالك ضروري حمد بن راشد بن حمد آل بحيح. ونشاهد سعادة عبد الله بن محمد آل الشيخ الكواري نائب رئيس اللجنة المنظمة لسباقات الهجن يكرم الفائزين في مهرجان بطولة كأس آسيا 2019 بالكؤوس.
ورموز اللقاية في الفترة الصباحية. البكار كما ذكرنا مع مالك شخصية علي بن صالح بن حمد بن جرحب، وهذا هو مالك ضروري وجانب من المرافقين له والصور التذكارية. ننتقل الآن إلى الفترة المسائية وكؤوس المساء وأشواط الجداع. منيفة هي من انتزعت الكاس، كأس الجداع البكار مع خليفة بن حمد بن خليفة العطية، وهذا هو سعيد بن بطي الزعبي مضمر منيفة. يتسلم كأس الجداع البكار في مهرجان بطولة كأس آسيا من عبد الله بن محمد آل الشيخ الكواري نائب رئيس اللجنة المنظمة لسباقات الهجن. تهانينا والف مبروك لسعيد بن بطي الزعبي، والتهاني ايضا لخليفه بن حمد بن خليفه العطيه مالك منيفه ومالك شعار الجريان، وتهانينا لهل الجريان وسعد الله مساكم كل خير. العابر يعبر بالشوط الاول الرئيسي وبكأس القعدان، وهذا هو محمد بن علي بن حلفان، والعابر تعود ملكيته لمحمد بن صالح بن حمد بن قبعان. هذا هو بن حلفان يتسلم كأس العابر للجداع القعدان، وكذلك بن قبعان. تهانينا والف مبروك على فوز العابر بكأس الجداع القعدان في مهرجان بطولة كأس آسيا. سعادة عبد الله بن محمد آل الشيخ الكواري يلتقط الصور التذكارية مع الفائزين، لا شك بأنها لحظات تاريخية لن تنسى للفائزين. هذا هو مالك العابر محمد بن صالح بن حمد بن قبعان يرفع الكأس عاليا. تهانينا والناموس، ونشكر ايضا اللجنه المنظمه لسباقات الهجن، ونشكر سعاده عبد الله بن محمد آل الشيخ الكواري على تفضله بتكريم الفائزين. اما في هذه اللحظات مشاهدينا الاعزاء نصل الى فعاليات الختام، وننقل الكلمه والميكروفون للزميل وسالم بن تامر القحطاني وضيوفه.